الحصري. تبارك الله عليك. الحصري الحصري. والثمن؟ والثمن راه فوق شحال؟ الخيال، كان كيوصل ل 180 120 جمله، انا كندير ليه تقسيط 50 درهم. 50 درهم. 50. راسلي وخاتم تيفاني، شوفوا كيفاش كيجي داير صاير داير بالخاتم ديالو 60 درهم. شوفوا اللمعة، شوفوا اللمعة كي دايرة. شحال الثمن؟ نعاودو نذكروا 75 درهم. شوفوا معايا ثاني هذا الفان كليف مع تيفاني مع الكلاش. تبارك الله. شوفوا معايا ال pendentif ديال العوينة مع هذه ب 20. شوفوا الخديمه، بغيتكم تشوفوا الخديمه كي دايرة، ماشي اي خدمة، فيها الذهب يعني بحال ديال الذهب. تبارك الله عليك. شحال الثمن؟ الثمن ديالها غير 50 درهم. هذه دابا خارجه في الذهب، كيف؟ هذه خارجه في الذهب. شحال الثمن؟ حتى هي 50، وهذه 50. كيسولوني عليها بزاف، راه هي جات. ها هي. كانت راه شوفوا معايا كتبان خريشيشات. بزاف. شحال هي الثمن ديالها؟ ديالها 50 درهم. حتى هي 50 درهم. اللي جات هذه خدات ستانلس طاقم. نمونه، ستانلس، 40 ستانلس، درهم. ستانلس، ماشي. غتاخذ حلقات من الاختيار ديالها فابور. شوفوا اللمعة كي دايرة، شوفوا اللمعة كي دايرة. هذا تا هو ensemble style رادكو، ولكن في واحد اللمعة ما يمكن تشوفوا الخدمة. ثمن خيالي، شحال؟ 80 درهم. ما شاء الله. ومعها حلقة. حتى هو. شوف هذا فيه الخاتم والحلقات والخاتم والحلقات وال gourmette والسلسله avec pendentif. شحال قلنا؟ كامل 70 درهم. 70 درهم. هذه راه نتيا شي عرس ولا شي مناسبة، ال sac ديالك خطير خطير، ما يمكنش موديل كنسيكم في موديل. شوفوا اللمعة واو. متابعي قناة Astuces with منى، كنرحب بكم معايا في فيديو جديد، وكنتمنى دائما تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كنوريكم الفن ديال السلعة اللي غادي تلقاو عند سفير plaqué or، المحل الخاص ببيع مجوهرات l'acier ولا XP، المهم جميع مجوهرات بديل الذهب. المحل اللي كاين في قصريه درب غلف، درب غلف شارع عبد المؤمن، مدينة الدار البيضاء. كيديروا البيع بالجملة وبالتقسيط، كيبعثوا في كازا في جميع مدن المغرب حتى خارج المغرب، كيخدموا طوال ايام الاسبوع، كيسدوا فقط غير يوم الجمعة. وفي قصريه درب غلف عندهم جوج ديال المحلات، كاين محل خاص بالتقسيط ومحل خاص بالجملة. كنديروا لكم جولة خفيفة هنا وجوله خفيفة لهي، يعني كندير لكم جولة في جوج محلات. اليوم ان شاء الله كيف ما قلت لكم كاين الجديد، كاين بزاف ديال les modèles، شي حاجة كتحمق جديد اول مرة غادي تشوفوه. La tendance داكشي اللي كتلقاو في الذهب غتلقاو دابا عند سفير plaqué or في بديل الذهب. ما غنطولش عليكم الارقام باش تواصلوا معاهم، راه غتبان لكم على الشاشة. الناس اللي بغاو يجيو عندهم راه نخلي لكم الناس في الاخر ديال la vidéo، ومباشرة نرحبوا بالسي ياسين. بخير امور هانيه، كلشي لاباس، كي داير مع صحيحه؟ كنتي تبارك الله لابسه كلشي بكاد، نسيت عطيتك ال sac باش ياك. فهي كانت زوينة ونسيت كان محطوط تما. مرحبا بك لاله منى عندنا، وشحال هذه غبنا 21 يوم تقريبا، كانت السيمانات هذه ما درناش الفيديو. مرحبا بكم والحمد لله كانوا الناس وكانوا بكثرة، وتحية كبيرة داخل المغرب والناس اللي خارج اوروبا اللي كيتفرجوا فينا وما جاوبناش كلهم حضروا. وقسما بالله قبل ما تدخلي انت جات واحدة من الصبا اليوم قلت لي انا غادي عندي الطيارة غدا ضروري ما جايين عندك انت باش نزيد بحالاتي. تبارك الله تبارك الله. علاش قلت لكم استغلوا العطلة اللي مثلا ما جاوبتيهمش ولا هذا يجيو برجليهم من الاحسن، ياك مزيان الحمد لله. اللي جات الصباح اليوم صحتها راحتها، كيجيو البارح كيجيو، فمرحبا بهم الحمد لله. لينا الشرف انهم كيجيو وكيعطيو في حقنا واحد الكلمات زوينين وكيلقاو ما بغاو وكيمشيو مرتاحين. هذا هو الشرف لينا قبل بعد كل شيء، لان البيع والشراء غادي يدوز. وما نطولش عليكم الفيديو لانه فيديو زوين. كاين ما يتشاف، كاين ما يتشاف، كاين موديلات خطيرة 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 داخل المغرب ينوضوا يخدموا منهم الستات العيالات بزاف، وحنا غندعموهم وغنوريهم. ما بغيتش نبقى نشوف غير الناس اللي في اوروبا مثلا عندها 60 عام ولا 50 عام ولا 46 عام نايضه كتخدم وكتدمر، والناس اللي في المغرب هنايا مريحين وكاين السلعة وكاين الثمن مناسب وتقدر تبيع غير من الدار تماما. علاش لا، علاش لا. شوفوا في الفيديوهات ديالي في التيك توك ديالي راه ناس من برا جايين وكيخدموا غير في ديورهم، والناس اللي داخل المغرب راه بزاف كيخدموا ديالهم. غنوريكم كيفاش تخدموا ونعطيكم موديلات حصريين غتخدموا عليهم، وبياقين بياقين نتوما بياقين غادي تصوروا فلوس وانتم في ديوركم ان شاء الله تعالى. الله يرزق الجميع تبارك الله عليك، وراه غير سبب. مرحبا غير سبب تبارك الله عليك. شوية كنعرفوا كنشاطروها مع الناس ديالنا ونتمنوا، ولكن ما شاء الله ال new الا كتلاحظوا راه موديل ما كيشبه الموديل، السلعة ما كتشبه السلعة. يوميا كيدخل الجديد. بعض المرات الله يلك كندير يوميا كنحط الكراطون في تيك توك، واحد الوقيته ويقول لي راسي راه غتضرب بالعايله داكشي صالحين، لان بزاف داكشي يوميا. ما شاء الله ما شاء الله عليك، الله يوفقك. ودائما السلعة زوينة واثمنه شي جد مناسبة، وديما كيجيو عندنا ال clients كنعطيهم الخبرة ديالنا كيفاش يبيعوا ويشريو باش ما نطولش عليهم الفيديو. تبارك الله عليك. المهم اي حاجة بغيتوها تواصلوا معاهم، راه كنحطوا دابا اربعة الارقام، اربعة الارقام غتبان لكم على الشاشة، وراه قلت لكم العنوان في الاول ديال la vidéo، ومع ذلك غنكتبوا لكم غنخلي لكم النعت مصور ان شاء الله في اخر الفيديو. المهم اول حاجة كيف ما عودتهم، هادشي لابسه في ايدي، هادشي لابسه في ايدي. غادي نبداو بعدا باول موديل اللي هو هذا اللي ما يمكنش. اشنو هو دابا bracelet gourmette شنو؟ انا قلت لك في الاول ما معروفش. شوفوا معايا الموديل كيدير ما شاء الله، فيه ال rose gold، فيه l'argenté، فيه ال doré، شوفوا شحال كيحمق. Voilà، واللي عجبني انه خيط ديال رقيقه جاني زوين voilà ياك، يعني واخا ما فيهش العبارات لانه كيوسع واحد شوية دوري ديك. ها انتم هكا هكا كيوسع واحد شوية بحال كيتيرا شوية. هو مجموع قد ما كانت la forme ديال اليد كيتيرا معاه. بالنسبة la matière شنو هو هذا؟ L'acier inoxydable تبارك الله عليك. الحصري. تبارك الله عليك. الحصري. والثمن راه فوق الخيال، كان كيوصل ل 180 120 جملة، انا كندير ليه تقسيط 50 درهم. 50 درهم تقسيط. الجملة راه ضروري ما كنبيعوا لهم، ضروري كتنقص لهم مازال. تبارك الله عليك. نبقاو دائما شوفوا الخاتم اللي كيمشي مع هذا، عطاتو ليا فاطمة صراحة جا روعه معاه. شوفوا معايا اللي بغات تاخذوا معاه كطقم شحال كيبقى؟ مثلا هذا كيبقى ب 60 درهم. وهذا اللي حداه حتى هو داير 60 درهم. هذا 60، وهذا ب 60 درهم. هذا يشد الصبع كامل 60، وهذا داير 50، وهذا 50. تبارك الله ما شاء الله. مازال الموديلات كاين هذا عاوتاني شي حاجة واعرة. شوف ديال الفروج. خطير. غتشوفوا معايا واحد الطقم فيه حصريا عند سفير plaqué or، غير تبعوا معايا. شحال يبقى الثمن ديالو هذا؟ هذا الثمن ديالو لاله منى غيبقى ثمن حصري وزوين، 25 درهم. 25 درهم voilà. وبالنسبة لهاد l'ensemble اللي لابسه انا، برومو خيالي وجوده قليله، سلعه قليله، بغيت نقول زعما سلعه قليله، سلعه قليله ما كايناش بزاف. يعني 60 درهم bracelet وخاتم، فوق bracelet وخاتم، bracelet وخاتم تيفاني. شوفوا كيفاش كيجي داير صاير داير بالخاتم ديالو 60 درهم. تبارك الله عليك. كما كنقول لك راه خاص الواحد يسارع وصافي. تبارك الله عليك. غادي نبداو معاهم كما العادة ال bracelet الثلاثية راه العدد كثير، ودخلنا موديلات جديد في الصراحة حيت ما كنتيش دابا يلاه بديت كنفكر ولكن راه ما كنتيش معنا في هاد الايامات اللي دخلوا الكراطن. يلاه دابا حنا جينا voilà نشوفوا les modèles. ما شاء الله راه كاين la quantité، la quantité راه في الكراطن هنا وفي الكراطن هنايا ما شاء الله. في مؤمن وفي مغلف فين ما بغات تمشي. شوف لي مثلا الموديل هذا، ها انتم انا غادي نقرب لكم باش يبان لكم. هذا من الموديلات الجديدة ثلاثيات، يعني كيجيو 3 bracelets بثمن جد مناسب. شوفوا اللمعة، شوفوا اللمعة كي دايرة. شحال الثمن؟ نعاودو نذكروا 75 درهم، نفس الثمن باش كنا كندوزوهم. يعني كتسمع اقل من الجملة كتسمعها في سفر plaqué or ما شاء الله 75 درهم. كاين ثاني هذا الجاكوار عندك. شوفي الموديلات، شوفوا هذا حتى هو من الموديلات الجديدة. ها انتم شوفوا معايا الجاكوار المشربي. هذا le modèle هذا اللي كيجي بحال كيفاش غنقول لكم البنات، كيجي بحال نص نص. شفتوا ها انتم voilà. شوفوا كيفاش كيجي داير من هنا، نتمنى يكون باين لكم. شوفوا من هنا وشوفوا من هنايا، موديل خطير. شي qualité اللي زوينة اللي واعرة 75 درهم. كما كنشرح لك انا راه الموديل ها انتم شوفوا معايا ثاني هذا الفان كليف مع تيفاني مع الكلاش. يعني شوفوا معايا روعه. هذا غير شوية، غير شوية من les modèles. نشوفوا هذا، شوفوا معايا هذا ال clou مع الفان كليف مع الكلاش، خطيرين 75 درهم. وبالنسبة للقياسات فيهم هادو من les tailles، من الصغيرة حتى للكبير. شوفوا الكراطر راه باقي من الصغيرة للكبيره، فيها تقريبا شي ثلاثة القياسات ياك. ثلاثة القياسات هي كبيرة. شوف باش نسهل عليهم راه اكبر taille كاينه في المغرب راه كاينه. ها هي شفتوا، ها هي واصغر taille كاينه في المغرب راه موجودة. ها هي ها انتم باش يبان لكم حتى حدا حتى حدا باش يبان لكم. ها الصغيرة ها الكبيرة. تبارك الله عليك 75 درهم. 75 جميع، حيت حنا ما كنقدروش نبينوا كلشي، كنعطيكم غير لقطات. اي لا حيت لا جينا نبينوا غيسالي الفيديو وباقي ما ساليناش. ديك البرا في اللون الاحمر اللي كيسولوا عليه الناس ديال الدربيه جديد هذا. ها انتم دق البرا، شوفوا معايا في اللون الاحمر، شوفوا معايا الاتقان. حتى هو شحال الثمن؟ هادو 3 ب 100 درهم. هادو 3 ب 100 درهم. هذا حيت حمر. تبارك الله عليك. لا منى باش نزيدو نسهلوا عليهم دابا هنا راه بينا اليوم. اللي سمحوا لينا اللي ما شافوش راه غادي يجيو للمحل يشوفوا ولا نصيفطوا لهم تصاور. voilà راه باقا عامرة ما شاء الله، راه باقيين كيستفوا، باقيين كيستفوا الجديد. المهم الموديلات اللي كاينه في الذهب. لا في الذهب، الموديلات اللي كاينه في الذهب. بالنسبة لهادو لا منى راه كيبغيو الناس ديال اوروبا هادو. حتى انا غنقرب لكم les marques بحال هكا راه موجودين عندنا، كتزير على اليد هادي. هادي كتجي بحال ال gourmette، بحال ال gourmette. انا نوريوها لهم باش ياخذوها كاملة. هذه ميسيكا، ميسيكا مازال. هذه راه شي حاجة راه كيجيو يديوها الناس. شوفوا كي دايرة، شوف كتزير على حساب اليد كما كنتي. باش زوينة مثلا هداية دابا الناس اللي غادي يمشيو برا، voilà des cadeaux، des cadeaux هكا خفاف، يعني كتلبسها لاي حاجة. فيها les marques بزاف بحال هكا. les marques فيها الكارتي، فيها الشانيل، فيها الميسيكا، فيها الخميسه حتى هي. شحال الثمن؟ الثمن ديالها 25 درهم. 25 درهم. السرتله السبعة كيسولوني عليها يوميا، كنقول لهم موجودة 35 درهم. هذه اللي مبرومه السبعة فيها اللي مبرومه دايرة 40 درهم. تبارك الله عليك. بالنسبة للخلخال راه عندي فيه الموديلات ديال لاستي وعندي فيه بزاف، راه باقي ما حطيتهمش من الكارطونه، دايرين 10 درهم. هادو ب 10 درهم. تبارك الله. ولاسي وبحال هادو اللي كيديروا 15 درهم راه عندنا فيهم الموديلات بزاف. تبارك الله عليك. هي لاله منى باش نزيد نسهل، كاينه واحد البرومو خيالية حتى الناس ديال اوروبا راه خداو فيها بزاف. تصوري معايا مثلا هذه اللي كدير 18 جملة، حنا دايرين لها 15 درهم تقسيط. تبارك الله. 18 درهم جملة، واللي غتاخذ بالجملة غتاخذ بقل عاوتاني. في الافتتاح ديالها راه كدير لها 35 درهم جملة، دابا درنا لها واحد البرومو 15 درهم، وكما قلتي الا غتاخذ جملة راه غتاخذ قل. فاي موديل بغات. هذه السلسلة ديال العنق هذه. اي انا غنعطيهم واحد الاقتراح باش يشوفوها وغياخذوا على جميع الموديلات. هذه مثلا فروج مثلا، دابا هاد راه ما حتى جملة ما يمشيوش يقلبوا عليها باش ما كتجي double chaîne، كتجي بحال فيها جوج ديال السنيسلات. هي فيها جوج سنيسلات وفيها les boules. يعني هذا الموديل ديال الذهب دابا اللي خارج. يا الله يرحم والديك. حتى شوفوا كيفاش كتجي دايرة. ها انتم ها هي double chaîne كيف ما كيبان لكم، بحال un mini sautoir كتجي هابطة. فيها مثلا الشجيره، فيها ال simple، فيها هذه، فيها موديلات، فيها ديال القلب، فيها ديال ال infinity، الهلال، الشجيره وريضه تبارك الله عليك. ها هما ثاني شوف اي حاجة بغيتو الثمن ديالها كتبقى 15 درهم. هادو الناس ديال التقصير voilà. الجملة ديما كيف ما كنقولوا قل voilà. بحال مثلا هذه ثلاث الفراشات دايرة 35 درهم. بعض الموديلات ما كيلقاوش محطوطين في المحل، يقدروا يجيو ال dépôt يشوفوهم تبارك الله عليك باش نسهلوا عليهم، يقدروا يجيو ال dépôt يشوفوهم. هذه دايرة 15 درهم حتى هي، فيها خميسه، فيها الفاكهة. هذه السلسلة ديال الخريشيشات ياك بالحلقات، هذه بالحلقات ديالها. قلنا شحال؟ 15 درهم. 15 درهم. فيها ال Van Cleef، فيها الخميسه، فيها الفراشة، فيها موديلات بزاف. شفتوا تبارك الله عليك. هادو راك غنصيبهم وغنوريكم القضية ديالهم. كاين اللي كيبغيهم بحال هكا تيصاوب فيهم واحد الشكل واعر غيعجبكم. دابا انا كنصيب، والناس اللي كتجي تبغي تصيب الراس راه ما عندناش مشكل، كما بغيتي راه كاين. دابا هادي واش كتباع بحال هكا؟ بغاتها بوحدها، عندها السلسلة مثلا ديال الذهب بغات ديرها فيها، بغات نديروها لها بحال هكا، كنديروها حنا بحال هكا. شتي انا نشرحها لك بحال هكا، يعني كتشري السلسلة بوحدها voilà هكا ديال الذهب ماشي تبارك الله عليك، وتاخذ الشكل اللي بغات. هي الشكل اللي بغات تقريبا شحال كتقام عليها؟ هذه الا طاحت عليها بحال هكا غطيح عليها غير ب 20 درهم. هذه مع ال pendentif تبارك الله. شوفوا معايا ال pendentif ديال العوينة مع هذه ب 20. بغات باسطا ولا بغات فيها هذه اللي بغات فيها، اللي بغات 20. زعما ال qualité ال première الاولى، وانا تبارك الله عليك تبارك الله عليك. هذا مولاها كان الله يرحمه مات، وفكان وليداتو عطاوها ليا cadeau صافي. المهم هي حتى نتوما غتستافدوا منها همزه، غتستافدوا منها وتقولوا تبارك الله عليك، الله يرحم جميع اموات محمد. يا ربي امين. pendentif ديال l'XP، ها نتوما شوفوا معايا الشكيلات كاين بزاف ال dauphin القلب ديال l'XP. بالسلسلة ديال l'XP كدير 40 درهم. شوف هذه بسلسلتها ال pendentif بالسلسلة ديالو 40 درهم. كلشي ماشي غير خصها على موديل واحد. شوف انا كنحاول نزرب ونوريكم في نفس الوقت بالواضح. شوفوا معايا، شوفوا هذه ديال la sirène voilà حرية البحر. شوفوا هذه ديال الشجيره، يعني جميع الاذواق اللي كتبغي شي حاجة simple. شوفوا هنايا، شوف السلسلة وطوينكات هادو دايرين 50 درهم. السلسلة وطوينكات ب 50 درهم. فالموديلات بزاف، شوفوا شحال ديال الشكيلات كاينين هنايا، يعني كل شكل راه موراه شكل. تبارك الله. البلدي هادو اللي كيبغيو هادو ديال ريالات الناس العشاق، انا عندي عشاق هادشي، يعني كتعرفوا الماركة. كاين واحد الموديل واعر صاوبو حتى هو، غير بقاو معايا تبعوا الفيديو. اللي بغات تصيبها الحريفيه، حنا كنخدموا مع الحريفيه. هادو دابا غير ال pendentif. pendentif كاين المراة اللي عندها السلسلة ديال الذهب مشوقة للفرج، مثلا راك عارفه انت الثمن تماما. دابا لا كلمات يعني كنصيبها بحال هكا نصيبوه لها. عاوتاني عندي هذا الفروج هذا اللي ما كيشبهش لهذا، وعندنا الحلقات ديالو اللي كيعتبروا بحال الذهب. شوف كيفاش كيجيو دايرين. دابا هذا الثمن شحال كيبقاو؟ الثمن ديالهم مثلا هذه كتبقى غير ب 10 دراهم، هذه 10 دراهم شفتوا، وهذه كتبقى ب 20 درهم تبارك الله عليك. وهذا تاع فيرزاتشي كيسولوا عليه بزاف، حيت زوين هذا دابا هو اللي خارج دابا. السلسلة ديالها كتبقى ب 50 درهم بالسلسلة. دابا الحلقات بال pendentif بالسلسلة 50 درهم تبارك الله عليك. موديل فيرزاتشي يعني مطلوب بزاف. هادشي راه هضرنا عليه. بحال هادو مثلا راه عندي فيهم موديلات بزاف. كاين عصير الصابون الثمن ديالو داير 40 درهم. جميع les tailles اللي بغيتي، كبير ولا صغير ولا كما بغيتي، موديلات راه ها هو اللي بغى تعصير الصابون 40 درهم تبارك الله عليك. هادشي هذا لاله منى بحال هادي راه مثلا لا يعلى عليها في السوق المغربية. واو شوفوا كي كتجي دايرة. شوفوا الخديمه، بغيتكم تشوفوا الخديمه كي دايرة، ماشي اي خدمة فيها يعني بحال ديال الذهب تبارك الله عليك. شحال الثمن؟ الثمن ديالها غير 50 درهم. 50 درهم تبارك الله عليك. يعني مثلا بحال هادو اللي دايرين لهم واحد البرومو، راه دايرين لهم برومو هادو 30 درهم الشاب بحال هكا. هادي gourmette، هادي double chaîne فيها جوج. يعني الناس ديال اوروبا راه كيجيو كياخذوا فيها بالكثرة لانهم غاديين تبارك الله. هذه اللي كان ذاك المرة كنت غنهضر لك عليها وما كتبش ليا، راه دايرة boum ديك المرة وباقا لحد الان باقا مطلوبه. راه فيها الوجه كيف ما كيبان لكم ديال النمر وبالخاتم ديالها. هذه الشهده مع بالليل الشهده تبارك الله عليك. الثمن ديالها داير 120 درهم. 120 درهم les deux طقم. هادو راه دايرين فيهم واحد العرض خيالي اللي غتجي من طرفك. خصك تجيب لي شي وحده. لا من طرفك الليمونه، حيت انا ما بينتش من طرفك. واعرين. ها انت واش كغنلبسها؟ شوف بسم الله. وجميع les tailles. واو شوفوا معايا، شوفوا معايا كيفاش كتجي دايرة، وماشي غير هذا الشكل، راه كاين فيها بزاف ديال الشكيلات. انا غير لبست لكم هذه ديال ال serpent واخا ما لابساش مقاده، ولكن شوفوا اللمعة، شوفوا اللمعة تبارك الله. شحال الثمن؟ القناة ديالك غندير لها برومو 20 درهم. ها انتم ها ال serpent ثاني، ها ال serpent شكل اخر 20 درهم. 20 درهم 20 درهم Van Cleef ما شاء الله. هذا ال Van Cleef هذا ماشي مشكل. شحال خاطر جاكوار في الابيض. شوف اللي كانوا كيسولوا على الابيض صافي. ها هي في الابيض. ها انتم ها ال Van Cleef، يعني كانت ايدك صغيرة كما كانت. ها انتم عامرة رقيقه غتجيك 20 درهم. 20 درهم 20 درهم. الموديلات فديال ثلاثة فيها ال Van Cleef بحال هكا. شوف هذا ال Van Cleef اللي فيها يعني اي حاجة. شفتوا 20 درهم فقط. 20 درهم. الفن هذا الشيء 20 درهم البنات. واو يعني فابور. بالنسبة للمونه بحال مثلا هذه اللي كيسولوا عليها بزاف ديال الفروشه، راه عندنا وعندنا فيها العدد كثير. هذه كانت دار الضجة وباقا هذه ديال كانت دار الضجة في اخر فيديو. ما شاء الله هذه كتجي فيها كيف ما كيبان لكم الفان كليف مع الفروج، وشوفوا اللمعة الشليله ديالها خطيرة. لا ذهب. هنا شحال الثمن نعاودو نذكروا؟ برومو 50 درهم هي راه ستانليس. l'acier inoxydable 50 الاحمر، يعني كما شرحنا لك راه غير pendentif راه شرحته عاودتو دابا وريتوه. pendentif بوحدو كيدير 10 درهم تماما. هذه شوفوا شحال فيها مثلا 44 درهم. فين هما الفان كليبات؟ فين هي la gourmette؟ فين هي هذه؟ المهم تبارك الله عليك، اثمنه مناسبة تبارك الله. هذا الشيء ديال l'expert ensemble راه غنبينوه لكم ملي كيكون محطوط كيبان. هذه 130 درهم. خلينا نمشيو للمحل ديال التقسيط. هذه راه شي حاجة الاخرى، هذه راه ماشي دوك القدام. هذه عاوتاني شوفوا كيفاش كتجي دايرة هذه الاخرى. شوفوا اللمعة، شي حاجة الاخرى ماشي زعما. شحال الثمن ديالها؟ الثمن ديالها 50 درهم. هذه الاخرى هذه 50 تبارك الله عليك. كاينين موديلات بحال هكا باش نوريهم لهم دايرين 30 درهم باش يعرفوا اي حاجة، الفرق بيناتهم. هذه دايرة بحال الحصيرة première qualité وفي الخدمة وفي كل شيء، ماشي ونفس الثمن. لا هذه 30 وهذه 50. يعني باش يعرفوا les موديلات اي حاجة راه كاينه عندنا كما كنقولوا عليك تجيب. تبارك الله عليك. هذه حتى هي الليمونه راه زوينة وبزاف، هي راه ستانليس. بلاتي هذه دابا خارجه في الذهب، هذه خارجه في الذهب. شحال الثمن؟ حتى هي دايرة 50 وهذه 50. كيسولوني عليها بزاف راه هي جات. ها هي شوفوا معايا خريشيشات. شحال حتى هي الثمن ديالها؟ حتى هي 50 درهم. المهم ما نهضروش على هادشي ديال l'acier inoxydable راه كثير، و les Van Cleef راه غير 30 درهم باش يجيو ياخذوهم اللي بغات هي باللوان باي موديل. double face الليمونه ماشي face واحد، double face كلهم. شحال الثمن قلنا؟ 30 درهم l'acier. هي كتشوف فيها ستانليس مكتوبة باش ما يقولش voilà. هاي شفتوا ستانليس 30 درهم راه هي اللي هزيتي فيها هادشي ديال الفان كليب. عندك من هاد الفان كليب هنايا هادي عقلوا عليها ان شاء الله حتى غادي حتى لهنا حتى لهنايا. يعني اللي عجبتك راه غير 30 درهم تبارك الله. اثمنه دائما كتكون جد مناسبة عندنا. حنا باقيين في البرومو. لمونه تصوري معايا السلسلة والحلقات و gourmette وخاتم، الثمن ديالها كتبقى بثمن جد مناسب. شحال؟ غنخلعك. شحال تبقى؟ يلاه خلعنا دابا. هي ما ثمن السلسلة وما ثمنش ال gourmette وما ثمنش الحلقة وما ثمنش الخاتم. 60 درهم. تخيلوا معايا. طاقم effet diamant، حلقات، gourmette، خاتم، سلسلة بال pendentif، ربعات les articles. يلا دابا مثلا درنا لها مثلا 15 درهم مثلا الوحدة، ما يمكنش اصلا. يلا نعاودوا نذكروا قلنا الثمن ديالها 60 درهم، 1200 ريال. ما شاء الله عليك. اللي غيجيو من القناة استثمونا راه كياخذوا بهاد الاثمنه. voilà الناس de passage راه ما كياخذوش بهاد الاثمنه باش تعرفوها. باش تعرفوها حالك الليمونه والله الا يستحيل راه كنقولها. هذه مثلا بلاتي انا نجيبها لك باش ها هي الشاب بحال هكا ياك. هاد ال gourmette هاد الا جات من القناة ديالك بشحال كتاخذها؟ كنهضروا على الطقم بجوجهم. الا جات من القناة ديالك وجات عندنا بشحال؟ 50 درهم. 50 درهم. والله ما جاتش من القناة ديالك والله نجيب لك خوادري يقول لك بشحال كيبيعها ب 100 درهم. يلا شو شحال ناقصه عليكم؟ النص بالنص. يعني النص بالنص. تبارك الله عليك. الا ما درتيش abonner راه انت اللي خاسر. تبارك الله عليك، الله يوفقك. وصراحة كتهلا في المتابعات والله. تبارك الله عليك. ولا جات لهنا ولا جات لدرب غلف ولا جات السيدي مومن تقول لهم انا مثلا جيت من قناة استثمونا غادي تقول لهم هذا العرض اللي درتو وال pièce اللي درتو بهذا الثمن. مزيان ذكرنا هذه القضية. نفس السلعة اللي كاينه هنايا تقريبا كاينه تما عندهم تقسيط وتا تما عندهم الجملة. تبارك الله عليك. يعني فهمتي تجي الا كنتي دابا شي مثلا موديل اتيراكو عجبك بزاف مثلا باش ما تدوخيش وريهم الثمن ديالو حتى هما غادي يهزوه في البلاصة. وغيقول لهم انا جيت من القناة. voilà كيبقى عندك الفيديو preuve وصافي. تبارك الله عليك. تخافي. هنايا راه l'expert، تصوري معايا ثلاثة الكورميطات ديال l'expert. ها هي ستانليس، ها l'expert، ها هي دايرة 60 درهم. هادو كلهم ديال البنانه. ثلاثة الكورميطات ديال البنانه بشحال؟ عاود وريهم لي، عاود وريهم لي. ها هما شوفوا معايا كيفاش دايرين. صفرا بيضاء و bronze. voilà 60 درهم. تبارك الله عليك. هادو السلاسل اللي كنسميهم انا الذهب، هذا l'expert كنسميه. شوفوا اللمعة، لانه اول حاجة ما كيديرش الحساسية، ثاني حاجة ما كيخسرش، ثالث حاجة حتى اللمعة ديالو. حتى اللمعة ديالو. ولكن هذا العام هذا ولا قليل شوية لانه الثمن ديالو طلع. والله العلي الا سمعتوا شي قناة مثلا مع احترامي لجميع القنوات سمعتوا كطلب 80 ولا 90 راه عرفوها بلا ما تقولوا زعما علاش راه ماشي كتفلى عليكم ولا زايدة عليكم، راه الثمن ديالو طلع c'est vrai. l'expert موالف كيكون عندي واحد العمارة كبيرة، ولكن حاليا دابا l'expert ولا قليل ولا طالع الكرون، يعني ما يمكنش دابا تصوري gourmette بحال هذه خاصك تاخذها حتى ب 60 درهم باش تبيعها انت ب 60، ما يمكنش. فين هو الجمال، فين هو مول التقدير، فين هو مول ال pièce؟ يعني انت كتحاول تجيب صراحة جوده زوينة واقل ثمن، اقل ارخص ثمن. ولكن بعض المرات كتلاقى مع شي ناس كيجيبوا واحد الجودة قليله، كتجيب معاهم هكا هكا باش اللي بغاو كياخذ، اللي بغاو كياخذ. فهمتك. المهم XP راه موجود عندنا الحمد لله، وما كاين متوفرين les modèles. هو انه قاصح وغالي وما عندك ما دير. هذا هو اللي ورينا فيكم، ورينا لكم فيه الجديد تبارك الله عليك. 60 درهم لاله منى، اي gourmette هزيتي ديال l'XP راه العدد كثير، راه لا كاين بزاف. لا خصنا نمشيو للمحل الاخر ونقيسوا quelques modèles. لا واخا، حيت ما غيبانوش هنايا. لا ما غيبانوش، وين راه كاين فيهم العدد وكاين فيهم الموديلات كثيرة. هاتكو هي شي كتبان لك لمعة الذهب تبارك الله عليك. الثمن ديالها دابا هي ال gourmette ديالها، هي ال gourmette، هي ال gourmette ديالها، هي السلسلة ال gourmette ديالها السلسلة. الثمن ديالها غيبقى صادم 40 درهم. والله تخيلي، لا ما راك ما تخيليش. تبارك الله عليك. شوف معايا البنات 40 درهم، ها هي راه ما قادراش تاخذيها بمليون وبجوج، اجي خذيها وحمراء. يعني كنقول لكم بديل الذهب ولا ذهب الدراوش غير 40 درهم. ها انتم هذه الثانية شكل اخر، هذه حمراء وهذه صفراء باش يشوفوها الناس يعرفوها. ها الحمراء ها الصفراء. الثمن ديالها غتبقى حتى هي شحال؟ حتى هي 40، حتى هي 40 درهم تبارك الله عليك. ستانليس ها هي دابا. ولكن بعض المرات اللي بغاتها فلاسيك كيكون المحل ديال درب غلف، الناس اللي باغا تقدى العدد كثير يجيو للمحل ديال درب غلف لانه كيكون موفر كلشي. انا كنقولها سيدي مومن راه عنده clients ديالو كبار ومعروف، كيجيو كيديو السلعة في البلاصة باش ما نعاودهاش مع نقولها. تبارك الله عليك. ها انتم اللي بغاتها ثاني l'acier inoxydable، ها انتم راه كتبان لكم راه مكتوبة stainless steel. شحال كتبقى؟ بحال خدا حتى هي 40 درهم، راه كتبان لكم اللمعة. دابا ما تحيدهمش من عنقك وما تحيديهاش من يدك. غادي نزيد واخا انا غادي نخسر، ولكن كما كيقول لك وجوهكم ما خاسرين حتى حاجة. الله يحفظك اخويا. دابا ديال الذهب، شوفوا شوفوا شوف هي دابا اشنو فيها؟ فيها السلسلة وال gourmette. شوفوا معايا السداده كي دايرة، شو السداده كيقول لكم ديال الذهب راه vraiment ديال الذهب. شحال الثمن؟ الثمن حتى هو فابور 40 درهم. ما شاء الله. شحال من موديل، يعني شحال من الموديل، ما شاء الله شحال من الموديل غير في الرادكو دابا اللي داير الضجة. زيدك باقي ما وريتكش كلشي، راه كنشرح لك وكنعاود نقولها لك زيد. ولكن هاد الاثمنه هادو من دون نقاش مع الجماله ولا. دابا انا وريتك الحمراء ديال هادي، هاي دابا الصفراء في جيبي باش تشوفوها كاع. شوفوا كيفاش كتجي دايرة اللي بغيتي، اي لون كترتاحي فيه كيعجبك. حتى من ناحية ال design اللي كتلاحظوا، هاد ال design ماشي هو هذا، ماشي هو هذا، والثمن نفسه 40 درهم يعني فقط. طقم 70 درهم الجملة الى 40 درهم تقصير. تبارك الله عليك. والناس يعني ديال الجملة اللي غيبغيو هاد السلعة غياخذوها بقل المازال. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. دابا انا نقول لك واحد، يعني كتخلي لهم ديك la marge ديال الربح ديالهم. ندير معاك واحد القضية لاله منى، انا غادي نديرها وغادي خاصنا نشوف، بغيت نشوف هذا الفيديو الله يرحم لكم الوالدين، ماشي ليا انا، بغيت تشهر المغرب كامل باش تنوض تخدم المراة المغربية كما كانت. تصوري معايا مثلا هذه 40 درهم انا وتيجي معاها هذه الخدمة، حيت les bijoux تتجي معاها ال domaine ديالها. عطيها حقها دابا هذه منى، دابا انت بدون جمهور، والله العظيم ما كنت كنتوقع غتقول لي انا 40 درهم صراحة. والله انا غنزيد معاك واحد القضية، هادو اللي بينت لك هاد الارتيكلات كاملين اللي بينت لك ب 40 درهم، غندير معاك واحد القضية فوق الخيال. يعني ما عرفتش الا ما درتيش، انا ما جيتيش عندي في الصراحة غادي نقدر نكتبها وقيلا واقيلا ما لقيتش partager الفيديو وما وريتش العائلة غير تينساو غير تينساو غير تينساو، يعني غادي نحسبك بحال انت ما غتربحها بوحدك، كما انا ما بغيتش نربح بوحدي. غتجي غتاخذي الحلقة ستانليس le vrai première qualité مع هادي، مع هادي، شوفوا شحال ديال الشكل، شوفوا شحال ديال الشكل وهادي، وغنزيدك باش تنوضي تخدمي. غنهضر لك على هادي بوحدها، غنعطيك حلقات. غنعطيك حلقات. كيفاش تعطيهم لي؟ دابا انا خديتي عندي هادي ب 40 درهم، غتاخذي حلقات gratuits فابور. ما عرفتش انا سولي راسك انت، انا ما عرفتش، انا عرفتي بحال خرجت على راسي. دابا راه تيخمم دابا بغا يدير لكم شي هوته وما فكرش فيها، ما فكرش فيها. ها انتم شوف، يلا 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 قال لي راسو دار هذا ماشي موديل، هاتي ماشي موديل، كاين بزاف les modèles ماشي موديل. ها انت شوف دابا اللي جات، انا خرجت على مالي الجمهور. ها انتم اللي جات خدات ستانليس منى، ستانليس 40 درهم، غتاخذ حلقات من الاختيار ديالها فابور، وعندكم le choix. ولكن شحال يبقى هاد la promo؟ شحال تبقى؟ شحال نديروا لهم؟ شحال week-end سيمانه كيفكر؟ انا حشمت في هادشي اللي بعث لي والله. واش دابا تصوري معايا دابا انا منى هذه كدير 75 درهم جملة، وهادو عند مول الجمال كيديروا 15 درهم. بغيتي نجبد لك الوراقي ديال هادشي نجبدوه والله الا لا عارفه اللي كاين، عارفه 90 درهم كتاخذها ب 40 درهم. شوف ولكن هادو كيمشيو بحال كيمشيو كي قلت لكم cadeau. دابا راه ما بقاش هي الثمن، كيمشيو cadeau. شوف شوفوا شحال ديال الشكال عندكم. يلا وغا les j'aime، les j'aime، ما كنطلبوش شي حاجة، j'aime partage، بغي الخير لراسك والمحل والناس اخرين. الثمن ديالها بلا ما دير les j'aime و partage 20 درهم. يلا الا ما درتي j'aime و partage خذيها ب 20. لا ما لقيتهاش دير j'aime و partage 20 درهم. اجي نوريك الليمونه، جينا الفرصة هذه. هذه كما شرحت لك الليمونه première qualité. هذه première qualité، هاي دابا راه خارجه في الذهب، هذه اللي ولات كتنافس الرادكو. اييه. غادي الناس الجماله اللي كيعرفوا هذه. اجي انا منى هذه لك غندير فيها العرض، ولكن ملي جات على هذه غندوزو هذه وهذه. تصوري هذه راه الناس الجماله عارفينها، كتكون في هذه الميكا. ماشي acier، عارفينها نحاس. وريتك في البرومو ديالك. هي اللي كيبيعوا ب 199 درهم. راه كشتيها، وراها لي قبل التصوير، جبدها لهم جبدها لهم. واخا بقاو معايا تشوفوا معايا. هذا هو الطقم اللي غيوريكم دابا خويا ياسين. كتجي فيه la gourmette مزيانه ها بالسلسلة 199 درهم. ما لاحظتيش واحد الحاجة، ولكن انا غنلاحظها باش نشرحها لهم الناس الجماله عارفينها. اول حاجة انا حيدتها من الميكا، الشاه الشاه فاش حيدتها من الميكا تماما غادي نعاود نديرها، غنحيدها من الميكا كيفاش كيعرفوها الناس. انا غنعاود نديرها هكا. كتكون هذه بحال مثلا هذه كتكون في الميكا ديالها بحال هكا. هاي الشاه هي انا غنحلها اليوم على المباشر، ماشي مشكل، نصبروا باش نقادوها. هذه لاله منى، هذه راه هي شوف اصلا تجيب كيفاش تجبدها الشاه. هذه كتكون نحاس، ما كتكونش acier، ما كتكونش l'acier، هي ما كتكونش l'acier. انا غنعاود نوريها لهم مزيان الشاه. ما كتكونش l'acier، هذه نحاس. وشوفي دابا انت الفرق مع هذه اللي غنوريك انا ديال ستانليس. الشاه هذه ديال l'acier كي دايرة. شوف الفرق ديال هذه. هذه بعدا كتبان لك انها غليظة شوية، هذه كتبان لك بحال رقيقه. voilà في اللون هذه كتبان لك شاعله، هذه كتبان لك طافية. شفتوا؟ ها انتم البنات شوفوا هنايا la page، انا ما عرفتش صراحة، المهم هي 199 درهم، 199 درهم عند ياسين. ها انت شوف هذه هذه حنا كنديروا لها غير 60 درهم مثلا، هذه غنديروا لها غير 60 درهم. 60 درهم هي ولا la gourmette ديالها؟ la gourmette ديالها. ولكن هذه اللي كدير 95 جملة، هذه première qualité، حيت شوفي الفرق ديالها راه مدوبله في السده تماما. شوف وب acier inoxydable بالسداده ديال الذهب بال finition وبال première qualité دايرة 70 درهم. ما فارقين بوالو. لا دابا هذه 60 درهم، هذه 60 درهم نحاس. واو. وهذه راه كدير 85 جملة. انت غتبيعها ليهم ب 70 درهم تقسيط. والناس ديال الجملة راه على حساب الحدث، اللي خدا 100 بياسه راه غتبقى لي مثلا بواحد الثمن، ولا لا راه بعت 500 بياسه. تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. واللي خدا 500 بياسه بشحال خداها؟ شحال؟ نقولها قولها قول باش تشجع الناس ديال الجملة. ما يمكنش هذه اللي ديال 70. والله الا قلتها. تبارك الله تبارك الله. المهم مزيان باش نقولوا مرة ثمن الجملة، حيت حنا كنقولوا غير ثمن التقسيط. 45 نقولوا داك العدد اللي قلت. فاطمة كتصاحب. لان راه باش يعرفوا الناس بصح، حيت باش ما خديتي بزاف، باش ما خديتي بزاف كيطيح الثمن. تجي عندي تاخذي 10 تقول لي لا راه 45، سابع المستحيلات. لا عاود قول لهم، عاود قول لهم شحال خصها تاخذ normalement. مثلا الا خدات 10، الا خدات 12 كتقول لها 60 درهم. الا خدات 12 وقد ما غادي كيطلع العدد قد ما كنطيحو كطيح. ولكن نزيدك واحد القضية، هي خدات 12 بياسه، غتاخذ معاها 12 طانكه فابور. ما يمكنش هادشي، ما يمكنش. لا هادشي ما يمكنش. لا ماشي فوق الخيال، فوق المستحيل هذا. والله الا فوق المستحيل. اول مرة نتفق معاك هاد القضية ديال فوق المستحيل. فوق شوفي الحلقة ماشي كنعطيوك حلقات وحده وكنقول لك راه كاين بزاف les modèles، راه كاين بزاف les modèles. كتجي كتعزلي، خديتي 12 قطعه، شوفي يعني 12 ensemble ديال 15 درهم. شوف بحال دابا هذا غتاخديه فابور مع اي ensemble خديتي من هادو اللي ورينا. شوفوا هادي، شوفوا هادي، شوفوا هادي، هذا غتاخديها فابور. ما درتيش j'aime و partage غتاخديها ب 20 درهم. ما درتيش j'aime و partage غتكوني انت اللي خاسرة. شوفوا هادي، ها انتم. وزعما على حساب العبار راه vraiment تيبانوا واعرين، راه خاصكم تجيو تشوفوهم. و l'acier inoxydable ما شاء الله. ولكن الا جيتي وعجبتك غير هذه بوحدها راه كدير 20 درهم. 20 درهم تبارك الله عليك. بغينا واحد شوية تنقيط. عطونا رايكم في التعاليق، عطونا رايكم في التعاليق كيفاش جاكم هادشي. مستحيل في هاد الاثمنه اللي كنعطيو. ما يمكنش هادشي vraiment ما يمكنش. ثاني حاجة بدون ما تقلبوا عليها في جميع المواقع. حنا باقيين في الخيال العلمي. في الخيال العلمي. ودابا ملي هضرتي في الخيال العلمي طيح هي الفكرة الثانية ديال الخيال العلمي. اليوم كحلتي عرفتي فاطمة شدات راسها اللور. قالت واش بصح هادشي واقع عندي ولا واحد اللمعة فيها؟ لا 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 ما يمكنش. هضرتي بوحدك سبحان الله. لا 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 فيها واحد اللمعة خطيرة. نقلب عليها. شوفوا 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 انتم غنخليكم نتوما تشوفوا. شوفوا اللمعة، شوفوا اللمعة كي دايرة، شوفوا اللمعة كي دايرة. هذا تا هو ensemble style رادكو، ولكن فيه واحد اللمعة ما يمكن. شوفوا الخدمة كيجي فيه la gourmette وكيجي فيه السلسلة ولا ال collier. ثمن انا ما غنهضرش قسما بالله علاش، ومازال غاديك واحد الفكرة اخرى. تلبس double face. واو زيد يعني ها انتوما ها انتوما ها انتوما ها انتوما كتلبس هكا وكتلبس هكا. السداده ديال الدب لاله منى. ها انتوما ها هي السداده ديال الدب كتبان لكم هنا وهنا. الفكرة وصلات وصلات. ثمن خيالي 80 درهم ما شاء الله، ومعاه حلقة حتى هو. يعني l'ensemble تاع 40 درهم مع حلقة، l'ensemble ديال 70 درهم مع حلقة. ماشي كنهضروا في الحلقة في ال ensemble. voilà هادشي اللي ورينا دابا. voilà غير في les ensembles ديال رادكو. les ensembles ديال اللي كتاخذي ديال رادكو. تبارك الله عليك. معاك هاد ال ensemble هذا اللي كتوصل. هذا شفتو قبيلة انا حمقني مع هذا. شي حاجة بحال هكا الشهده تقريبا ديال النحل، كبات النحل هذه. شوف كبات النحل هذا فيه الحلقات gourmette، وفيه ال gourmette وفيه السلسلة، وكنصحكم تاخذوا مع هذا الخاتم. حيت جا معاه خطير. غادي يمشيو للسما. جا معاه رائع جدا. الا شفناه في المواقع الثمن ديالهم بجوج راه اقل من الثمن باش غياخذوا غير هذا. بارك الله عليك. هذا كيبقى ب 70 درهم. يلا تخيلوا 70 يعني ما عرفت انا بعدا واش بعض المرات كيقول لي واش هذا 70 وهذا قلنا شنو؟ هذا 60 درهم. يعني حسبوا شوفوا l'ensemble كيفاش غيجيكم ديال المناسبات. هذا الشيء غادي يطير في النهار. من الاحسن جيو بكري. هذا ensemble فيه في الروج غنبينوا لكم الحلقات السلسلة ال gourmette حتى هو ب 70 درهم. حنا معاك دابا في العروض ديال 70 درهم. هذا واعر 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 بزاف بزاف بزاف. يلا دخل شوف فيه ال noir وفيه الخضر وفيه الثمن ديالو 60 درهم. 60 درهم les deux. تبارك الله عليك. لا منى زيدك هذا بالخاتم ديالو. شوف راقي vraiment ensemble راقي. 70 فيه ثلاثة les articles. هذا فيه اربعة les articles. واو شوف هذا فيه الخاتم والحلقات وال gourmette والسلسله avec pendentif. شحال قلنا؟ كامل 70 درهم. 70 درهم. هذا ديال الريشة عقلوا عليه. الفيديو نقولوا نسميو صدق او لا تصدق. صراحة الخيال والله الا الخيال. شوفوا هذا حتى هو فيه اربعة les articles. شحال الثمن ديالو هذا؟ حتى هو 70 درهم. هذا اربعة les articles. هذا واعر هذا. شوفوا معايا الخدمة ديالو. حتى هو 70 درهم. حتى هو فيه الحلقات وفيه la gourmette وفيه السلسلة مع ال pendentif. انا هنا ما غاديش نهضر على منى ملي غنقول لك 70 درهم حيت طبعا ما يمكنش ديالو ونجبد لك الموقع غادي نخسروا على الناس. ال raffinité راه هذا الناتج فيه الخاتم وفيه الحلقات وفيه ال gourmette وفيه حتى السلسلة مع le pendentif والحلقات كيجيو طايحين. تبارك الله عليك. بالنسبة لل sautoir ات راه عندنا العدد كثير غنبينوه لكم لها في المحل. بالنسبة لهذه لا سولوني عليها بزاف حيت بنادم باقي ما متيقش. انا غنقول لكم ال boîte العجيبة هي في قناة اللي مشهورة ومعروفة ديال ولاد الناس. هي الثمن ديالها راه باقي كما هو و deux niveaux. وريهم اخويا ياسين. شوف يعني هنا وهنا هنا وهنا وال bracelet ديالها والالوان. تبارك الله عليك. يعني شوف هذا اللون اللي عمرك كتلقاه. هذا فيها بحال الشويبي بارد راه ماشي ابيض. فيها ال rose فيها ال noir فيها حتى الابيض. عندي فيها حتى الابيض. هذه راه دايرة 25 درهم. لا الكبيرة بدل الكبيرة شحال؟ 70 درهم. 70 وفيها الابيض وفيها الكحل وفيها اللوينات راه باقي عندي في الدار باقي ما هو باقي. الصغيرة 25 درهم. 25 درهم هاي. يعني الناس اللي كتبغي دير واحد ال article ات كتلبسهم كتبغي تخرج دابا مع السفرية تماما كتهز فيها les bijoux ديالها. كتبغي تلبس دابا مثلا في بلايصه هنا وتبغي تبدل مثلا من تيبقى كلشي مجموع. اييه كلشي كيبقى 25 درهم. يعني منى هذا راه l'acier inoxydable ما كانش بان وما كنتش عطيتو حقه بزاف ديال المرات. هذا اللي كنت لابسه انا في ايدي شنو هو اللي لابسه في ايدي؟ هذاك بوحدو هذاك كيكون في النحاس الصفر. هذا راه باين l'acier اللي بغاتو هذا ما تحيدوش من يديه. هذا style كيف ما كيبان لكم تيفاني بالخاتم ديالو وفيه كنظن القياسات. بان لي الخاتم شحال قلنا الثمن؟ 60 درهم. 60 درهم. يعني l'acier inoxydable. عقلوا على الثمنات وعقلوا على الموديلات. راه اول حاجة راه كلشي رخيص غير باش تعرفوا راه عندنا les modèles كندخلوا السلعة ديالنا و les matières كاملين. و les matières كاملين. انا بغيت واحد شوف العجب العجاب. هذا وريناه في الاول وما قلنا لا الثمن ديالو ما هضرناش حيت دخت صراحة. ماشي واحد غيسمحوا لينا المتتبعين والكميه راه درت لها فيديو اقبال كبير وخيالي. شوفوا ما شاء الله بغيتكم تشوفوا كيف وتقيقل. ها انتم شوف غادي ندوخك كل مرة غادي تسمحي لي غادي ندوخك ما شاء الله. دابا الموسم ديال المناسبات والاعراس، العروسة اللي كتفرج فينا غادا حضاره انت لشي عرس ولا شي مناسبة، ها ال sac ديالك خطير خطير ما يمكنش موديل كنسيكم في موديل. شوفوا اللمعة واو شو هذا كيدير البنات. les j'aime les j'aime les j'aime partage. وعنده السده ديالو هنا ملي كتسد ما شاء الله سنيسله chaînette هذا كيضربها بحال هكا ما تخرجيش. هذا جوج في واحد. لا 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 ما يمكنش. هذا راه خصك ال garde corps هذا. المهم موديلات خطيرين ما شاء الله. صيبوا وصافي راه بقاو الشكيلات كثار. لا منى هذه راه كملناها لك دابا بينا لك الحطه كاملة. غندير لك واحد الحطه ولكن قول لي الثمن. الثمن ديالو ال sac العجيب شحال؟ 150 درهم. واو 150 درهم. وباش عجبني كاين العادي كاين اللي بال poignée. شوفوا معايا شوفوا كتهزي على جوج. شوف هذا كيدير هذا راه double face، هذا راه double face. تهزيه هكا وتهزيه هكا vraiment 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 داكشي راقي تبارك الله. 150 اي شكل على راسك اي شكل 150. لا منى هادو ديال راه ما كنسالش باش نصيبوهم يسمحوا لينا ولكن اللي بغاو راه غنصيبوها. شوف هذه راه première. انا كنتحدى اي جمال يوريكم ال première. ولكن هذه راه كانت حمقاتني الفيديو اللي سبق. شوفوا هذه غير الاشارة راه باقي ما تركبش ليها المجدول. باقي ما تركب ليها المجدول. الحمد لله كاينه خدمة كثيرة. ها انتم خدمة راه كثيرة. اللون اللي بغيتي. هذه شي عروسه، هذه شي عروسه الكبيرة الكبيرة. هذه غنوريهم لك الهي داك الشيء غنوريه لك الهي. واللون اللي بغيتي راه كاين. شوفوا ثاني هادو الثمن ديالهم راه 60 درهم لاله منى. لا هادو اللي شفنا بدا شحال بالمجدول. غندير لك ثمن فابور. ما يبقاوش شحال يبقاو اللي بالمجدول. ما يبقاوش يدعيو علينا دوك اللي كيتفرجوا ما كيجيوش. لا لا الدعوة كتجيب الحق. 80 درهم. راه دير اكثر من جهدك. 80 درهم بالمجدول ديالها، غير باقي ما ركبش. ها هو المجدول راه كلشي موجود. voilà، غير باقي ما ركبش. voilà، تبارك الله عليك. وهذه الثمن ديالهم 60 درهم. هذا شوف بغيت نوريهم باللمعه، شوفوا معايا هذه 60 درهم. العدد الناس ديال الجملة 55 درهم. يلا اش بغيتو، باش ما يجيش يقول لكم شي واحد لا راه كيقول في المواقع، هو اللي كيقول في الواقع. تبارك الله عليك، المواقع بوحدهم وفيهم بزاف الاشكال. بزاف. شوفوا اللي بغات هذه فيها غير البيض والخضر، ما بغاتش فيها الالوان. تبارك الله عليك. شوفوا شوفوا شحال، شوف الا وصلتي للقاع ديال الكارطونه تاخذها. خاصنا واحد 3 ايام. 3 ايام هي هذه ثاني. هذا الشيء ديال الذهيبيه. شوف انا كنقول لكم واحد النصيحة، شوفوا معايا الخدمة كي دايرة. يا سلام، الا عندك شي حفلة ما شاء الله ما شاء الله غتمشي مززره من ساسك لراسك. الاحمر ولا الصفر ولا الكحل ولا الخضر راه كيبان لكم هنايا. la matière راه كتختلف. شوفوا اللون تاع هادي وهادي وهادي. وبالنسبة باش كملنا لك بالشمار في اي لون، ها انتم زرق، الشمار في الزرق. شوف ها شوفي ها هذا زرق، هذا شوفي هذا في الكحل في الرقيق، شوفي الليموني، ها انتم الاحمر الاخضر الزرق، فيهم الرقاق وفيهم الغلاظ والعدد اللي طلبتي فيهم الالوان احمر وخضر. شحال الثمن تاع الشمارات؟ هما راه الدريه حنا كنبيعوه ب 150 درهم. القناة السي منى ب 100 درهم. يلا 50 درهم كطير. تبارك الله عليك. يعني ما جيتش تقول لي قناة منى راه ما كاينش والو. هادشي راه تنبينوا لك لاله منى راه غير 130 درهم. وهادشي في المحل الاخر اللي ما غيلقاوش هادشي راه كيقلبوا على بحال هادي والو. سافر بلاكي هو اللي شوف الخدمة كي واو. شوفوا دابا هادي شحال قلنا غتقدر 130 وفيها بزاف ديال الاشكال، فيها بزاف، فيها simple. ارك شوف لي هادي عاوتاني، انا غادي نحيرك صفر وابيض وبرونز. ال Cartier هادي ما يمكنش، هادي راه ما سمحي لي هنا وصافي. انا عارف بغيت نسرع الفيديو، انا دابا راه هزالها من السيدات اللي كيتفرجوا ما كيكونوا بعاد وما تيقدروش يجيو. والله العظيم هما اللي كيبقاو فيا. انا تاني هزلك الهم اللي خاصك ترتاحي، ولكن راه الله غالب راه شي ما كيخليكش. واش ندير 5 دراهم راه ما كنساوكمش. ها انتم 5 ما كنساوكمش هادشي كامل 5 دراهم. ما كنساوكمش 5 دراهم. هاد الخويتمات هذا السطاني. لا منى شوفوا هذا فيه ال Cartier، شوف ال vis والفروج. وريني عافاك هادو الملونين. يلاه يلا ماشي مشكل. شتي كي دايرين؟ ها واخا غير واحد. شوفوا معايا هادو 5 دراهم. هاك 5 دراهم هاك. ها انتم يلا ملي تنقول لكم ابتداء من 5 دراهم، ولكن ما كنعطيوش فيهم الجملة باش لا باش كلشي ياخذ منهم، باش كلشي ياخذ منهم. الله يرحم لك. ماشي مثلا تجي شي وحده مثلا غتاخذهم الجملة تجمعهم كاملين وما تخليش شي وحده اخرى. لا ما نعطيوهاش لها لان ما يمكنش لينا. هادشي هذا راه موديلات ها كيذوقوا شوية شوية وصافي. اللي جات cliente من طرف ولا راه مكتوبة قدا قدا كاع ما تهضر عليها. شوف شوف اللي كتشد الصبع كامل. هذا راه بحر من بزاف، 5 دراهم فقط. هذا راه بحر. لا منى غادي نزيدو نوريهم موديلات هنا. راه بحال هادشي ديال الفروج، هذا ديال القهوة راه واعر، كنلقاو واحد الاقبال بزاف. غير لقاو شي موديلات بزاف ما محطوطينش بحال هذا ديال الفروج راه فوق الخيال. هذا راه كنت انا كناخذو بالعشق وبالحرب. هذا الشيء كيدير موديلات بزاف ما غيلقاوش محطوطين. حتى هاد les modèles light راه باقي متوفرين عندهم. شوفوا شوفوا البنوتات، شوف بحال هذا ديال الفراشة شي حاجة قليله اللي كنلقاوها مثلا موجودة. تبارك الله عليك. ديال شين باش تعرف تبارك الله دارت بوم عند خويا ياسين. هذه واعرة. نعطيك الثمن، يلا نعطيك الثمن. انا اللي ليها ليها حلقات السلسلة لقيتونا الفيديو الجاي عرفنا راه زدنا شوية، لقيتونا عرفونا صافي. صور دابا تعطي ثمن ديال هذه acier inoxydable، يعني بالطريقة ديالك نتايا. يلاه ما غنتخيلش راه واخا هكا 70 60. يلا قربت حيت كيفاش كيفكر هو، حيت عرفتو غيهرس ويدقدق. يعني bracelet ب 60 درهم normalement مثلا 50 درهم. يلا وفين السلسلة والطنقه ديال السين؟ ما عرفت. طقم كامل، طقم كامل 60 درهم. الا لقيتو لا راه مزيان تبارك الله عليك. ولكن غادي نفرحوا واحد الفرحة كبيرة ونفرحوا مجموعين لاله منى باذن الله تعالى ان شاء الله. يا ربي يا ربي فرحه مع المنتخب فرنسا ان شاء الله. غادي نجيبوه من تما. هو جاب لكم ال perruque ديالو. ولكن هذا عرفتي اش كيديروا لاله منى صحاب فرنسا؟ كطير والصبليون، حيت كيجيو محشين كطير. والصبليون وفرنسا لا كتباع بزاف، كتباع بثمن غالي. شوف شوف غندير لكم liquidation خيال العين. شحال تبقى؟ والله حتى اليوم طلع لي طلعت لي الصحة الجاكير. لا حيت اليوم كنصوروا بالجمعة ربح المغرب عاجبو الحال وربعه. الثمن ديال منى غتبقى ب 60 درهم، ما ثمن الكورميطه ما ثمن السلسلة. l'ensemble 60 درهم. هي اول حاجة كتلقاها هي ستانليس، يعني ها هي راه l'acier inoxydable. شوف اش مكتوبة فيها لاله منى، ينصركم الله فلا غالب لكم. تبارك الله عليك، الله يجعلنا النصر دائما يا ربي امين. الله يحفظك منى. راه هذا الشيء كثير، هذا بحر. المهم ما نقدروش نوريو كلشي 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 كلشي، مازال باقي لينا جولة في المحل الاخر. المهم جيو هنايا من الاحسن. مثلا هذه ب 15 درهم لاله منى. يلا صدقوا او لا تصدقوا، ما ثمن السلسلة ما ثمن الحلقات. شوفوا الخضر ديالها فيها اللوان، الكحل ديالها، الخضر ديالها، شوف شحال من لون. ها هما شوف 15 درهم. عرفتي الناس اللي خداوها من عندي فاش خداو الجملة ودرت لهم واحد الثمن ديال الجملة، زادوا عاودوك عمروا فيها صحاب وسلام. ولكن حيت الثمن زوين كتشجعهم صراحة، كياخذوا la quantité وثمن زوين. اجي نوريك انا لاله منى، دابا ملي كيجيو كيقولوا واش هذه محال باقا غادي وقيلا نسى. هي العدد راه الوجه تبارك الله واقيلا تلف. ملي كنقول 15 درهم ماشي كنجيبوك كنقول لك راه كذبنا ولا دوزنا، لا كتكون la quantité. دابا راه تيجمعها للسيدات، شفتوا تبارك الله عليك. والعيالات كيديو فيها بغزاره. شوفوا ها كاين هادو بالنسبة لشي حاجة اللي بغات حاجة بلديه. هذا راه كما شرحت لك انا نقدر نصايبها لها شوف هذيك البياسه اللي وريتك، لا غنوريك الابداع. حنا غنمشيو دابا للمحل، كاين مفاجات كثيرة. تصوري معايا هذا منى غندير لهم بروموات خيالية. شحال غادي يبقى هذا؟ هادو راه عارفين المواقع. شوفوا العوينات 70 درهم. دابا هذه مع هذه مع السلسلة ديالها، السلسلة مع ال pendentif جاكوار كله محجر. غير فيها هي غتبقى فيها مثلا بحال هكا. شوف لاله منى باش كنخدموا حنا. واو هذه كتباع ب 150 درهم. شوفوا معايا، شوفوا ديال التنين هذه 70 جاكوار. شوف قداش مثلا 70 درهم تبارك الله عليك. هذه هي اللي وريتكم. وكاين هذه ها هو جاكوار كامل مكمول ستانليس كما كيشوفوا الناس ستانليس. عندي ابداعات فيهم بزاف كيخدموا معايا فيهم الدراري، الناس اللي باغا الحناش، الناس اللي باغا. ولا كتلاحظوا جميع الاذواق. بحال دابا مثلا انا كنحماق على واحد الموديل، وحده اخرى ما كيعجبهاش، وحده اخرى كيعجبها هذا الموديل. مثلا نشوف مثلا هذا تقول لك لا هنا باش كيعجبك المحل اي ذوق كيف ما كان الذوق ديالك غتلقيه. تمساح تلقاه. شوف ها هي تمساح ديالها غير بصح الضحكة هي بصح. يلاه زيد تمساح تلقاه جاكوار مقشول ميت تلقاه زعما بقى لينا بحال اللي كتفكر بحال هذاك اللي كيقول لهم هذه غتلقاي رجل ودله ديال شي ثعلب، ها هو حال فمو ها الحناش. حنا نشوف هذه جديدة هاد الحجبوسكه هذه. ها انت شوف والله العظيم، شوف والله العظيم هانتوما الفيعه شوف شفتوا مثلا هاد الفيعه هادي كلشي غنديروا فيهم برومو ب 60 درهم. 60 درهم يلا شنو بغيتو. ما تخايش بالاثمنه وما شوفي لا غتصيفط شي message صاحبتها وما عرفاش تلبسها صافي راه الجاكوار راه باين. les j'aime بارطاجيو la vidéo. مثلا شي سيده بغيتها تبيع وتشري، شي سيده بغيتها غير تشري لراسها هي، صيفط لها هذا الفيديو هذا partage. اي حاجة كيقول لك اي حاجة وكنقولوها بيقينا اي حاجة من الاكسسوارات من ضمات من الحاجة اللي كتخص النساء راه اي حاجة. من المناسبة ديال l'acier inoxydable راه العدد موجود، هذا اللي لقى الخيال العلمي هذا l'ensemble الخطير هذا. شوف هذا Cartier كيف ما كيبان لكم ال bracelet بالخاتم ديالو، كنت لبستو لكم الفيديو اللي قبل ولكن راه كيجي رائع ما بقاش. فينا هو شي حاجة قليله. هذا حتى هو راه داير كل هذا ال Van Cleef كيف ما كيبان لكم بالخاتم ديالو. الناس دابا هادي جبتو من شحال من واحد، يعني الناس تجي وتشوف وتبقى تقلب غتلقى. حيت كاين اللي كيجي كيهز لك شي موديل كيحط لك موراه شي موديل، فبعض المرات كتبدا تقلب حتى على ذاك الموديل البلدي. اي البلدي زيد لاله منى شوف اللي عجبك. انا بحال شكلي انا ما تيجي ياك، حيت انا كنشوف دابا السيدات يعني اذواق. هذا الموديل اللي معروف في الذهب، هذا شي حاجة خيالية وزوينه. شوفوا كيفاش كيجي داير الخدمة ديالو. وهذا راه ماشي كيسولونا على الواحد، كيسولونا على 100 في هذا الثمن ديالو 60 درهم ما شاء الله عليك 60 درهم. وكاين هذا اللي هو GH première qualité مطبوعة فيه جميع les tailles، جميع les tailles كيدير 40 درهم 40. يعني باش حتى واحد ما يقول لي راك كتزيد ولا كتغلي، اللي كتاخذ هو ال deuxième، ما فيه لا GH لا والو، اي موديل بغيتي. وهذا الشيء مزيان حتى اللي كتبغي تبيع وتشري ولا رجال ونساء، رجال كيتفرجوا فيه. هذا مع الاخر اللي وريتك ديال ال GH، ها هو انتما غادي نوريهم لكم بجوج. شوفوا الفرق 30 40 كيبان اللي بغيتي. لا ما كاينش الفرق ما شاء الله عليك، كلشي واضح. زعما راه شي حاجة كتوصلها من غير ما مفهوماش. السركلات الصويري ها هما 53 درهم، ثلاثة ها انتم ديال الصويري 50 درهم. bracelet ديال ديك البلدي 60 درهم فيه هذا مع الخاتم ديالو، مع الخاتم ديالو فيه موديلات بزاف حديت ولا حرج تبارك الله. بحال هذا ما فيهش الخاتم ديالو ديال 60 درهم، هو بلدي عامر. هادو اللي كيسولونا عليهم الناس بزاف راه باقي موجود. هادو les accessoires الصيف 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 يعني واعرين. لا راه ما كاينش لما كتجيو ما تجديش واعرين. هادو كيجيو شوف هذا الموديل هذا، هادو راه كلهم كنت قيستو لكم الفيديو اللي فات، داروا ضجه رائعين جدا. شحال الثمن نعاودو نذكروا؟ وعياو ما يقلبوا والو 60 درهم 60 درهم. هذا راه كيسولوني عليه الناس كيتسحبوه ما بقاش عندي لانه كانوا شي وريني حتى اللي فيه الحضرة. لا جديد هذا. الناس اللي عارفين القديم راه بينا اللي غنبينوا لهم القديم. هذا راه شي حاجة راه عارفين. شوفوا معايا هذا l'acier كيبان من الطيارة. l'acier كنهضروا هذا اللي الشي عارفه انت الليمونه جديد. ها هو شوفوا كيفاش كيجي داير. وريهم الطريقة كيفاش كيتحل ويتسد باش يعرفوا انه ساهل. هذا acier inoxydable، هذا راه فيه اللوينات، فيه الكحل هما باش يشوفوا، حيت هو معروف فيها الخضر وسميتو، فبغينا حنا دائما الابداعات ديالنا بوحدها، دائما الابداعات بوحدها. هادشي اللي داير في ال tendance راه عندنا. قلت يا لاله منى بغيتي تشوفي الحلة ديال السده ديالو، ها هي راه ساهل داكشي. شفتوا تبارك الله عليك، سمعتي تيجي مجموع الايد، يعني ملي كتسمع ديك الطرطيقه راه تسد. انا غنحط يدي مثلا هذه اللي هنا لتحت، وهذه كنوريك عليها بحال هكا باش كيهود، ياك ها انت غتسمع الطق صافي. حل لاله منى، لا ما يتحلش، غنجري مع راسي، لا ما يتهان. انتم شو انا جاره، شفتوا تبارك الله عليك. هذا هو l'acier. ثمن شحال؟ ثمن لاله منى 60 درهم، 60 درهم. اي شكل عجبك من هادو اللي ورينا دابا، هادو اي شكل هادو 60 درهم. وهذا الشيء اللي غنهضروا عليه الفوق لاله منى راه كله 50 درهم. بحال مثلا هاد، شوفوا هادو ديال الشيء اللي بغاتهم هادو 50، شا 50 درهم. شوفي لي مثلا هذا تيفاني، شحال؟ تيفاني ب 50 درهم. كلشي هادشي اللي غادي هاد les tailles كلها اللي غتشوفي من الفوق حتى لتحت 50 درهم. ومن هنا كامل هاد البلاصة كاملة، الناس اللي كيشبعوك راه client ديالك اللي جاو ما لقاوش راه جا. وهذا ما يمكنش، هذا راه كان هذا ال coup de cœur. هذا شوف راه جا، شوفوا الخدمة، شوفوا الخدمة. دابا هذا الموديل هذا الفن بالخاتم ديالو شحال؟ 60 درهم، 60 درهم. شوف وفيه الوان وموناكو. لا ما حدش باقي الزرق ديالو، حيت كان هذاك الزريق هذاك. شوفوا معايا الزرق ديالو هو الخاتم، هو الخاتم، ها هو شحال قلنا؟ 60 درهم. هذا اللي كيسولوني عليه الناس بزاف راه كاينه، وبغيت نوريكم واحد ثلاث الموديلات ديال هذا، ولكن ما عرفتوش فين الموديل. شنو هو هذا؟ هذا الفيرزاتشي، هذا الفيرزاتشي كيف ما كيبان لكم style رادكو. ها انتم مع الخاتم ديالو كيبقى لكم حتى هو ب 60 درهم فقط. وهذا الملون حتى هو 60 درهم بخاتمه. راه تبارك الله كاين داكشي راه كثير. لاله منى بحال هذا مثلا ما كنتش هضرت عليه، وكاين ديال tendance بال bracelet والخاتم ديالو. انا غادي نقرب لكم باش يبان لكم انتم، ولينا كنمشي كيطيح هادشي ماشي. شحال كيبقى قلنا هذا؟ هذا 100 درهم، هذا 100 درهم هو الخاتم ديالو. يعني اعطيهم اي حاجة كتخيلها بينا اليوم بحال هكا من هنايا، اي حاجة في اصل. لا كاين داكشي كثير، كاين كثير ما شاء الله، ما نقدروش نوريو كلشي. مثلا الكلاش وداك الشيء غيشد لينا نهار، هذيك البرا غيشد لينا. المهم جيو ان شاء الله، وحتى اللي كيبغيو هادو les colorés تيجيو زوين في الذهب راه متوفرين، راه متوفرين. لاله منى كاين واحد ال bracelet وخاتم هنايا هو شوية tendance، غنبينوا لهم دابا الثمن ديالو حتى هو راه جديد، هذا داير 100 درهم. وغنوريهم واحد الخاتم اللي جات على خاطرك. شوف شوف هادشي غادي نقرب لكم مزيان. شوف مثلا هذا لاله منى الثمن ديالو 100 درهم. دابا هذا جاكوار double tête مع الخاتم double tête 100 درهم، 100 درهم. شوف هذا من الجديد، هذا اول مرة غنبينوا هذا الموديل. هذا لاله منى لا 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 هذا خطير، بلاتي نشوف هذا. شوف شوف هذا تا هو من الجديد. شوفوا كيفاش كيجي داير، اللي ما كتبغيش هكا العوينات في le vert مثلا ولا. شوف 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 رائع بحال style 3D هذا داير. شحال الثمن هذا قلنا؟ الثمن 20 درهم. ما شاء الله 20 درهم الجاكوار، هذا الموديل الجديد 20 درهم فقط. اللي بغاتو بالعوينه شوفوا معايا هكا، شوفوا بال vert وكيجي هكا garni بال noir. شحال الثمن ديالو مشبك؟ هذا 25، هذا 25 درهم. شوف تبارك الله عليك واعر. ها انتم المناسبات، هذا حضاري. شوفوا كيفاش كيجي داير، شوفوا العوينات، شوفوا العوينات، شوف كيجي كله بالحجر. شحال الثمن ديالو؟ هذيك 30 درهم، 30 درهم. باقيين مكملين. كاين ثاني هذا مشبك وكله محجر بالعوينات كيف ما كيبان لكم في le vert. وشحال الثمن ديالو؟ 30 درهم، 30 درهم. هذه ديال l'acier inoxydable ديال شي دايرة واحد برومو. شحال هذه؟ اش فيها؟ فيها السلسلة والحلقات طقم. كدير 30 درهم جملة، انا كندير لها 30 درهم جملة وتقصير. تبارك الله عليك 30 درهم. حمراء acier inoxydable. الا غيسولني عليها في الصفرة ديالها راه عندي حتى في الصفرة ديالها. تبارك الله. ها انت باش يعرفوا، حيت كل مرة كنمشي. ها انتم باش يبان لكم نيت الفرق. هذا صفر شحال الثمن ديالو؟ 30 درهم. هذا احمر acier 30 درهم، 30 درهم. هذه كدير 35 جملة، راه عارفين الناس. تبارك الله عليك. خصيصا الناس ديالك فاطمة، الناس اللي غتقول لك اصلا واحد الطبق من الهدايا. كعب غزال، كعب بصراحة هي هذيك كما تريدين. هذا شنو هما تيكونوا بحال ال broche، شوكه pendentif، شوكه pendentif. دابا انت déjà عارفه و déjà عندك ميدان في هذه الخبرة هذه، وعارفه مثلا الا جبت لك هذه الشوكة مثلا بال pendentif ديالها غتقولي واحد الثمن. حيت عمرك ما دوزتها معنا غتقولي واحد الثمن في رايك انت مثلا. فيها غنقول لك فيها بزاف، فيها بزاف ديال الموديلات. اش غنقول لك، اش غنقول لك 40 درهم. دابا انت عندك خبره ماشي زعما شي وحده ما عندكش خبره. 40. انا نزرب عليك بالزربه حيت على الفيديو. 15 درهم قل من النص. وفيها الاشكال. البنات خصكم تجيو، هذا كعب غزال، خاصكم تجيو. ما نمشيو للمحل الثاني، بغيت نوريكم شي حاجة في الحلقات. والله تفكرتيني في هذه والله العلي العظيم. عجب بعدا هذه حتى هي راه. شوف هذا لاله منى، شوف شوف هذه ذكرى غتبقى ذكرى. تخلى الحلقات ديال الفروج. شوفوا بهذيك الشكل والله الا بحال مورده. قلت لهم الدراري بيعوا ب 40 درهم، ولكن انا غنقول لك 30 درهم. 30 درهم تبارك الله عليك. ولكن غنزيد نوريك الخيال العلمي. شوف هاد الحلقات هادو اللي كانوا حمقوني ديك المرة، الشكل الصغير ديالهم. شوفوا هذا الفخامة، شوف هذا كبير. شوف الثمن ديالهم 30 درهم. 30 درهم هذا الفن هذا. عرفتي كيفاش كيجيو في الودينات؟ تاخذي خاتم. هذا الحلقات ديالهم 30 درهم. شوفوا هنا في الضو كيفاش كيبانوا. 30 درهم حلقات ديال الجاكوار، هادو اللي اول مرة كنبينهم في القناة. شوفي النمونه هذه عاوتاني اللي كاينه في الذهب، هاد البلوطه تقدر تكون صادف فيها في الذهب. 30 درهم حتى هي 30 درهم. يعني موديلات راه ما نقدرش ندوز كاين بزاف. بغيتها بحال هكا ب 30 درهم، بغيتها موديل جديد ب 30 درهم. بزاف ديال les موديلات كاينين. وهذه الليمونه الثمن ديالها 15 درهم، فيها ثلاثة صفراء كحلة خضراء وبيضاء، ثلاثة الحلقات ديال الفان كليب 15 درهم. بصح دابا ثلاثة ب 15. ثلاثة ب 15. شوفوا معايا و l'acier inoxydable. وعاوتاني عندك les marques بلا ما نذكروهم، هي 15 درهم. هي 15 درهم. عندك les marques بحال هكا بلا ما نذكروهم 15 درهم. وغيقول لي شي واحد و l'XP، ها هو l'XP حتى هو 15 درهم. كاين بزاف ديال les modèles. l'XP الناس هو اللي ضد الحساسية وكيديرهم دريات صغيرة، بنتي دايرة عندها عام الله يخليها ليا دايرهم 15 درهم. هادو اللي داير لها ما دايرش زعما شي واحد دايرش ما شاريش لا الذهب بتاتا هذا. باش ما تقولش كيتوضروا حتى اللي كتبغي تصيفط بنتها المدرسة اللهم هادو ولا تطيح ليها الذهب. موديلات بزاف ما كيبقاش فيها حاجة وضع. شي حاجة بغيتي ديال الفخامة كاين هذا ديال 50 درهم، ديال 30 درهم البنانه. هي وكاينه هذه حيت عامرة حجر 30 درهم. تبارك الله عليك. هنا كيقول لك كاين بزاف، كاين بزاف، ما غيخصك حتى خير وما غتخصك حتى pièce اللي كنتي جاية ناقصاك. voilà دابا هذا المحل ديال الجملة ياك كملنا منه. الناس ديال الجملة غيجيو ليه مباشرة. غادي نمشيو للمحل ديال التقسيط. ها انتم راه كنقول لكم حدا بعضياتهم. ها هو شوفوا saphir ال plaqué or. دابا فقره الخويتمات. شوفوا معايا les modèles اللي كيتسناوكم. المهم هادو ديال الجاكوار واخا وريتهم لكم، غنعاود نوريهم لكم ملبوسين. بغيت نوريكم هذا من الجديد، هذا من الجديد. شوفوا كيفاش كيجي داير، شوفوا الخدمة ديالو. وحتى ورا فيه الارقام، يعني كاين فيه 7 و8 و9 حتى ل 10 حتى ل 11. فيه 8 لاله منى و9 و10 و11. تبارك الله عليك. شحال الثمن ديالو هذا؟ راه كما قلت لك راه صادي. الثمن ديالو راه هو 60 درهم، راه صادي 60 درهم فقط. من بعد المواقع اللي 60 درهم 20 درهم راه 60 درهم خطير. وهذا نعاود نلبس لهم هادو اللي ورينا قبيلة ب 30 درهم. 30 درهم ثمن الجملة هذاك. تبارك الله عليك. هذا راه عارفينه الناس، بغينا ما كتبوا لنا هما بشحال كياخذوا. تبارك الله عليك. 20 درهم. هذا الليمون راه ماشي هو اللي كنتي لبستي تما، ولا اختلف عليه. يعني الناس اللي متبعين عرفتوا. ها هو اللي لبستيه. لا باش تعرفوا الفرق بيناتهم. هذا هو الجديد، هذا هو حتى هو نفس الثمن 20 قلنا هذاك 30 درهم. عندنا هذا الكحل، يعني هذوك بلا ما تسولوا عليهم جملة لان غتسمعي 60 50 درهم. شوفوا معايا كيفاش كيجي داير. شوفوا معايا ها انتم. شوفوا تبارك الله. شحال قلنا الثمن هذا؟ هذاك 30 درهم. وعاد كاين هذا المشبك، هذا موديلات بزاف، كاين بزاف ديال les modèles. شوفوا معايا صراحة ما عرفتش كيفاش نلبسهم لكم. شوفوا معايا شفتوا، شوفوا شحال قلنا 30. المهم ها انتم كيف ما كيبان لكم هذا البلاطو اشكال وانواع ابتداء من 20 درهم حتى 30 درهم. وهذا اللي ورينا 60، هذا 60، هذا 60. انا راه قلت لهم عطوني غير التنقيط في الخواتم اللي كنعطيو، راه موقع خايب. عطوني الراي ديالكم، عطوني الراي ديالكم في هذا الزاز. شوفوا معايا الزاز، شوفوا معايا الزاز. شوف كاين هذا، شوفوا هذا، شوفوا البنات، شوف من الموديلات الجديدة. شوفوا معايا كيجي هكا فيه بحال القبة، خطيرين. شحال الثمن؟ لا منى راه غنعطيها هذوك فابور 60 درهم. 60 حتى هذا اللي كيدور بحال هكا، وهذاك راه هو اللي حيدوا به العصا. قال لك اللي بغات تحيد به العصا. ها انت في الموقع ديال saphir plaqué or هي 667. قلت لهم عطيونا التنقيطه ديال الخواتم اللي وريتها، ما غنوريهمش. شوفي انت وعطيني التعليق ديالك على الله تبان لك. كلشي عاطيني 10 على 10. هذا هو التنقيط 20 على 20، 20 على 20، 10 على 10، مجتهد 10 على 10، 11 على 12، 10 على 10، 10 على 10، 10 على 10. انا كنوريك 8 على 10، كلشي تحت 10 على 9. المهم المعدل طالع كأهلنا اننا نمشيو نيويورك نكملوا القراية ديالنا. تخيلوا معايا 60 درهم اي شكل عجبك من هادو. غنحاول نزرب باش نبين لان les modèles كيسطيو. شوفوا معايا ثاني شي حاجة بلديه. ها انتم شحال الثمن هذا؟ هذوك لاله منى غتبقى ب 25 درهم. هاد الطابلو هذا 25 25 25. صراحة ما دار اللون الاحمر، اللون الذهب. شوف اللون ديال الذهب. شوفوا معايا البلاطو كامل هذا ياك كله 25 درهم. شفتوا فيه même حتى هذا le style هذا اللي كتبغي شي حاجة كبيرة كبير صغير. ملي تنقول لكم جميع الاذواق راه جميع الاذواق عندنا. ثاني هذا منى هادو هذا برومو، هذا شحال هيبقى هذاك برومو خيالي. هذاك انا لبستيهم بالزربه راه غادي تسطيو بالزربه. خطير واعر. انا لبستيهم بالزربه تسطيو بالزربه. شحال؟ الثمن ديال لاله منى هو غيبقى برومو هذاك 50 درهم. 50 هو هذا اللي حداه 50 درهم. شوفوا معايا الشكيلات الاخرى ديال 50 درهم كنا كنبيعوهم لاله منى. شوفي الخاتم بعدا راه عامر tendance على الدفعيه في الدفوع ديالك كي داير هذا ماشي زعما. شوف الدفوع هذا 50 درهم. لا تبارك الله كبير عاطي. شوفوا هذا 50 درهم. شوف 50 درهم. شوف هذا منى حتى هما بلاتي هذا حتى هو 50 درهم. شوفوا معايا حدث ولا حرج. المهم ما كنقدرش نلبس لكم كلشي. ها انتم هادو كاملين اللي كتشوفوا في هذا البلاطو اي شكل عجبكم même حتى هذا كيبقاو لكم ب 50 درهم. هادو اللي كيبقاو ب 60 لاله منى. هادو 60 اللي شفتوا معايا. ولكن ديتي اي mariage في الدفوع راه ما غاديش يتيقوه. لا ما يمكنش هذا. وشوف حنا كنديروا شوف لاله منى كنديروا جميع الاذواق. 25 درهم بغيتي mariage كبير كاين، بغيتي ب 50 كاين، بغيتي ب 60 كاين. دابا هذا تاع 60 اللي كنوريهم انا ديال 60. ولكن راه ماشيش هذا الموديل هذا اللي انا جاية ليه، انا جاية ليه. شوفوا معايا 60 درهم effet diamant. نبينوها واحد اللقطة لان هادشي كثير. لا ما غنبينش كلشي، غنبين غير الكبير مع الصغير. شوفوا هذا كلهم غيعجبوك. واعر 60 درهم من خاطرك ما غاديش. المهم هانتوما هادو كاملين 60. هذا شحال؟ شحال هذاك ديال 40 درهم. انا قلت لك اي عضو 25 درهم كاين باش يبان لكم نيت الفرق في اللمعة. ها انتم هذا 40، هذا كيبقى لكم ب 60 درهم. 25 درهم ال mariage. هادو 25 درهم ال mariage اللي عجبك 25 درهم. ها انتم نوريكم هذا دابا ديال 25، هذا تاع 25 درهم. شوفوا كيفاش كيجي المحل على حسب الذوق ديال كل سيد. هادو ليكسبي 50 درهم، هادو 50، هادو الشكيلات اللي بغيتي 50 درهم. اي taille كما كنشوف ديك الطابلوات. شوفوا معايا 50 درهم الشكل اللي بغيتي فيهم. داكشي ديال الدريبيه وفيهم الطايات. ها انتم شوفوا les plateaux داكشي يعني كما قلت لك اي حاجة بغيتها كاين. 50 ليكسبير مكتوبة عليها. شوفها لاله منى. شوفوا معايا 50 درهم هادو. ما كاينش تخرشيش. اي حاجة كتبغى في هذا المحل راه كتلقى 25 درهم 5 درهم كاينه اللي ورينا قبيلة. bien sûr هادو الملونين 50 درهم. هذاك هادو 50 درهم درنا لهم دابا 50. شوفوا معايا كيفاش كيجيو دايرين 50 درهم. بغيتيه كبير بحال هكا. شوف هذا اللي كيجي هكا ملون 50 درهم. واحد القضية ما فيني نمشي نجري نجيب لك خواتم اخرين، راه جاب خواتم اخرين. لا صافي الا ورينا غير هذا الشيء ما تقولها لحد. شوف هذا ال bombé هذا قداش شحال قلنا هادو؟ هادوك 35 درهم. 35 درهم. شوفوا هذا بحال كتجي فيه نص بابيه. اييه ياك شحال قلنا هذا؟ 35 درهم. 35. شوفوا معايا l'acier inoxydable 35 درهم. لا اكس بي 35 درهم. شوفوا معايا هنايا 35. نحاس l'acier. هادو اللي غنوريكم دابا 35 35 35 35. صافي هما ضرب لهم طلع بحال هكا هما راه يجيو يكتشفوا. شوفوا 35 واي taille 35. اي taille. شوفوا شحال ديال les modèles. سمحوا لينا ما كنقدروش نوريو حاجة بحاجة حيت normal الا بغيت غير الخواتم خصني 3 السوايع. وديك المرة ما بيناتوش داك الشيء اش بغيت نبينهم دابا. ها انتم دابا راه بحال عطيتكم غير شوية شوف راه الطابلو راه باقي محطوطين ما غنقدوش نجيبو. ها انتم شوفوا شحال ديال les tableaux هنايا نوريكم. ها انتم شوفوا شحال ديال les tableaux ما شاء الله. ها انتم هنا كلهم طابلوات ديال الخويتمات. شوف شوف ولكن هذا هو اللي بغيت تقول لي الثمن ديالو. هذا style ها انت فهمتيني ماشي مشكل. هذا الكلاش هذا l'acier inoxydable شي حاجة تلبسها وتعاودها الثمن ديالو 20 درهم. هذا 20 درهم هذا الكلاش هذا simple ثمن روعه. هذا خليناه على جنب صافي غادي ندخلوا معكم الابداع ديال سافر. يلا سير لاله منى. شوفي لي هذه اللي صرحت لك قلت لك غتبيعي شي حاجة من فرده، يعني حتى المراة المغربية ملي غادي تقلب عليها ما غتلقاهاش. صوري معايا هذه ب 100 درهم وهي دخلي للموقع ديالها وسولي عليها. موديل كنصايبو من العيالات. غنزيد لك موديل عاوتاني. هذا الموديل الثاني. هذا الموديل الثاني هذه هي الهميزه اللي قلت لكم قبيلة، قلت لكم شي حاجة حصرية هو اللي مصاوبها. 130 درهم. انا déjà كنت 130. هذا ديال العوينة. في حين 6 العوينات. هذه حتى هي دايرة 130 درهم. شوف العوينة الكبيرة هنا وفيها العوينة حتى في la gourmette. اييه مرحبا. الناس اللي متبعين معنا غيشوفوا الخيال العلمي. قسما بالله هذا الموديل هذا غنحلف عليه باليقين غيتسكريني 1000 مرة. تبارك الله عليك. عرفتي علاش؟ علاش؟ لانه عمره ما تصيب. ما كاينش عمره ما تصيب. وريني شي واحد صيب هذا الموديل هذا الا ما لقيتيش تسكريني 1000 مرة ولقيتي الابداع ديالي كيدور في المغرب راه عارفين. تبارك الله عليك. الثمن دابا ديال هاد الزاز قلنا هذه والله حتى غندير لها ثمن زوين غتبقى غير 150 درهم. يلا 150 درهم. وهادو هما اللي خارجين دابا في الذهب. واحد السيدة في تيك توك خداتهم ذهب والله العظيم البنات الا خدات هادي مع هادي بلا هاد الخريشيشات 7 المليون. معروفة. imagine ثمن 700 درهم الغرام. والله ما نكذب عليك الا هذه بالضبط فيها هي وال gourmette ديالها 100 غرام. تخيلوا معايا. شافتها قالت لي دايرة ذهب يا صاحبي حيت هذا هو اللي خارج في الذهب ما شاء الله. هذه بوحدها ب 70 درهم وبغيتيها كنبدعوا لك فيها كيما بغيتي. هذه راه الابداع ديال السبب. تلبسي شي حاجة ما كايناش ما شاء الله عليك. ما كاينش في المواقع. تلبسي الحرية البحر اللي كيسولوا عليها الناس بزاف. شوف تبارك الله عليك. شحال الثمن؟ هادي الا بغيتي تزيدي مع الناس اللي متبعين راه عارفين، تزيدوا مع شي ابداع خيالي من les pendentifs اللي ورينا قبيلة كتزيد 30، تزيد 30 درهم. الخويتم ديالها مثلا بحال الخويتم هذا نيت ديال الفروج اللي ورينا قبيلة، كانوا بزاف دابا رايحين تحطينا شي فوق شي، ماشي مشكل. هذه راه تلبسي الاخر تبارك الله عليك. هذه ديال ديانا. وعندك شحال قلنا هذه شحال تبقى؟ هذه 100 درهم. 100 درهم كتكون فيها غير pièce وحده كتبقى ب 100 درهم. تصوري هي كتسكريني الالاف المرات ما شاء الله. دابا هذه 100 درهم. 100 درهم هذه شوفوا معايا غير ال pendentif قداش هو la gourmette ديالها والسلسله 100 درهم. هذه العوينة عامرة حجر ماشي بحال الاخرى. لان انا كنصيبو في الجاكوارات اللي باغا في الجاكوارات اللي وريتهم لك في حناش في اي حاجة باش حتى هي تميز. الا بغاتي تصاوب واحد الحاجة مثلا وتكون منفردة على حساب les clients. الجمالات ولا كنخدموا في المواقع تبارك الله عليك. هذا الشيء هذا غنعطيو على واحد الحطه لانه شي حوايج المهم بعجاله غندورو بحال موناكو بحال كما بيناش راه بالخاتم ديالو 60 درهم. 60 درهم بزاف. هذا الشيء ديال l'XP راه ما كانش باين هنايا كله ب 60 درهم. l'XP كامل ال inoxydable 50 درهم راه كامل. هنا فين كيكون التقسيط في داك الشيء كيكون واضح مزيان. 50 درهم. الكورميطات راه بيناهم، اللي قدرنا نبينوه راه بيناه واللي ما قدرناش راه كاين ما شاء الله، كاين يعني ما شاء الله ابداع خيالي في الكورميطات. حنا كنعطيكم دابا غير لمحه، حاولنا ما كنقدروش كل موديل نعطيو حقه. لا هذا واعر، هذا جديد. لا شحال راه شوف باش غنبعد باش غادي يبان لكم فيه الراس ديال الجاكوار. كتبغي تسكتي كنزيدك واحد اللوعه كتزيدي خطير. شحال داير هذا؟ شحال هذه دايرة 80 درهم. 80 درهم ولكن راه روعه يعني راه ذهب. المهم هادشي راه موديلات بزاف داعي كان مضمات اي شكل قلت لك حيت هذا هما الشكيلات اللي قلتي قبيلة قلت لك راه كبارين. شوفوا قداش، شوفوا ما شاء الله. شحال دابا دايرين هادو الثمن؟ دابا هادو الثمن ديالهم 130 درهم. 130 درهم. هادو باقي ما حطوش الدراري راه دايرين 80 درهم، راه فيهم اللوان كامل باقي ما حطهمش الحمراء ديالها. 80 ديال 60 درهم اللي بينهم هادو تاع 60 ما حطوهمش. voilà لان منى البلدي راه فيه واحد الثمن غادي نبقى نعطيك وغادي يعتذروا لنا الجماله وصافي. مثلا هذه الثمن ديالها 100 درهم. شوفوا كيفاش كيجي كامل، ولكن غادي ندير لك شي 8 ولكن اربعة القطع. زيدك هذه لاله منى ب 100 درهم. هذا 100 درهم حتى هو اربعة القطع. هادشي اللي كتشوفوا فيه اربعة القطع، وكاين موديلات بزاف راه تلف عليا ال plan. كاين داكشي كثير. داكشي اللي حطيت انا بيديا راه هو هذاك الشيء هذاك الفوقاني هذا ياك 100 درهم. 100 درهم حتى هو كيجي فيه اربعة القطع. فيه الخضر ديالو وفيه الاحمر وفيه الابيض. ها هو حدا بعضياتو. شفتوا كيفاش كيجي داير؟ واللي حداه هادو ثلاثة، والرابع حتى هو ب 100 درهم، والخامس ب 100 درهم. شوفوا بغيتي غندير هكا نشوف واش دابا هكا كيبان لهم مزيان بلاتي. المهم هذاك الشيء كثير. حنا كنهضروا على هذا. شوف واش باين لهم دابا خويا ياسين؟ باين صافي. هما هادو 100 درهم. 100 درهم 100 درهم 100 درهم هو 100 درهم. 100 درهم. لا منى ديك ال bracelets اللون الاحمر 150 درهم. هذا 150. ثلاثة ال bracelets تبارك الله عليك. وفيه الحلقات وفيه السلسلة مع ال pendentif كامل. تيفاني لاله منى هذاك اللي كتشوفي فيه ديال 80 درهم ال simple. هذا اللي في الازرق السلسلة وكورميطه وحلقه. راه شي حوايج خاصهم يعقلوا عليهم، راه غادي تسطاو ليا الدريات. هذاك البلوطه ديال 150 درهم. 150 درهم فيه الخاتم وفيه الحلقات وفيه ال bracelet وفيه السلسلة كيف ما كيبان لكم مع ال pendentif. الله يرحم لكم الوالدين. تبارك الله عليك. الصفر لاله منى ثلاثة البراسليات بالسلسلة بالحلقة 130 درهم، الاحمر 150 والصفر 130 درهم. تبارك الله عليك. الا ما جيتيش من قناة السيس منى بلا ما تجي. هذه لاله منى هذه بحال هكا ديال الصفراء، ها هي الشام ديال الفروس راه بينتها لهم قبيلة. الثمن ديالها ديال 80 درهم. 80 درهم الطقم. كنهضروا على الطقم كامل. اي شوف ملي كنوريك دابا مثلا هذه هو اللي كنت هضرت لك عليه، قلت لك اللي وريناه غير في ال sachet 70 درهم. شوف كيفاش كيجي لان داك الشيء كثير بزاف. غنهضر معاك على شي حوايج بزاف ديال البلدي يدخلوا القناة ديالي بينهم، لان الناس اللي بغاو يشوفوا les lives تقريبا راه كيدير live يومي على تيك توك اللي هو سفير plaqué or. شوفي معايا لاله منى عقلوا على حيت كاينه 150 درهم وكاينه 100 درهم. كاينه موديلات هنا دايرين 150. شوفوا نتوما غيقول لهم جينا من طرف منى راه ما غيزيدوش عليكم. بحال دابا الا تلفتوا capture d'écran هذا شحال هذا شحال هذا شحال. هي كتجبد هذا ب 100 درهم. هذا 100 حيت كاين اللي ب 150 درهم. باش بحال دابا مثلا هذا راه 150، هذا 150، هذا 150، هذا 150. كاين هذا كبير داير 100 درهم، هذوك كبار 100 درهم. يعني باش يعرفوا راسهم باش كياخذوا، باش ماشي يقول لهم مثلا 150 درهم نقول لهم لا راه كاع واحد الثمن. انا ما نخرجش معاك باش نوري معاك ensemble ات هنا. voilà قبل هادوك اللي فيهم les perles في الزراق. نعاودو نذكروا برومو 110 درهم. 110 ما بقاتش 130 درهم. يلا 110 درهم 3 niveaux. انواع الكحل، الزرق، الابيض، الاحمر، الاخضر. المهم جيبها لهم التكشيطه كما كنقول كيجيو خطيرين. 100 درهم انا منى. 3 شو كيدير؟ شوف ربعه القطع الجملة ديالو غنقول لكم برومو. تجيو عندي ونقول لكم من الاحسن. عندك عاوتاني في الاحمر 100 درهم. شوفوا كيفاش كيجي ديال بلدي. عندك هذا حتى هو داير 100 درهم. ربعات القطع حتى هو ربعات القطع. ولكن غنزيد نجنك انا نمونه، ولكن عقلو هذا داير 100 درهم. شوف. ثلاثة البراسليات، سلسلة، طانكه، حلقه، 100 درهم. تبارك الله عليك. وهذا اللي بحالو راه داير 150 درهم. شو باش راه حيت كاين ما غي كيتشابهوا يعني باش شي واحد ما يقول. بالنسبة لنا منى راه كاين promotion ديال واحد منى كل داخله في الذهب دابا. شوفوا حتى هذا اللي وريتكم قبيلة في الخضر وفي ال noir، شوفوا ملبوس كيفاش بان. هذا الليمونه راه كيحيحوا به الجماله دابا، لون احمر، finition، خدمه، اتقان، ما عندي ما نقول. الثمن ديالها 150 درهم، فيها gourmette، فالخاتم غليظ، طوانك، سلسلة 150 درهم. 150. وعندي الثمن ديال هذه دايرة 120 درهم. انا كنهضر معاك على اللون ديال الذهب. شوفوا نوريكم نيت اللمعة، شوفوا كيفاش كتجي دايرة. شحال هذه دابا؟ 120 درهم والسدادات الذهب. وشي وحده غادي تقول لي شي كلمة، راه كاينه هذه دايرة 120 درهم فيها اربعة الارتيكلات. ما شاء الله. يعني يلا اي حاجة بغيتو اكثر شوفوا معايا. شوف حنا السلسلة، الحلقات، الخاتم والكورميطه، يعني تبغي اللي بغيتي كاينه. عندك هذه اللي 76 ديال لابسينها ما شاء الله. عرفتي كيفاش كتجي في اللبسه؟ خطير خطير. الثمن ديالها اربعة الارتيكلات في اللون الابيض وكاين حتى ال gris. 120 درهم. هذه 120 درهم. هذيك اللي حداها واعرة، هي اللي قلت لك الكارتي 120 درهم. عقلوا الله يرحم لكم الوالدين. شوفوا كيفاش كتجي دايرة من هنا. انا بغيتكم تشوفوا التفاصيل، راه ماشي اي حاجة. شوفوا التفاصيل. دابا نصيفط اوديوات الدريات كاملين باش يعرفوا هاد الاثمنه، لان الاثمنه خاصة. حيت الثمن اللي دار هرست دكدك فاطمة، قلت لكم راه شدات راسها. البلدي، الناس ديال البلدي الثمن ديالهم غير 50 درهم. 50. هادو ديال الجاكوار اللي قلت لك هنايا راه حتى العين بحال هكا دايرة 50. هنا راه داير 60 درهم. اللي بغات تصايبها لها في السلسلة صايبها لها. السطوارات 50 درهم. شوف ال sautoir كيدير acier inoxydable. زيد عاوتاني هذا سولوني عليه الناس بزاف. 50 درهم هذا لك الجاكوار 50. الجاكوار المسمار 50. سميتو هذه نسيت لها على سميتها، المهم 50 درهم. 50 درهم. عندي هذه اللي مهوده بحال هكا دايرة 50. هذا 50. زيد مازال الليمونه هذا حتى هو داير 50. شي حاجة ديال الناس ديال الذهب. هذا جديد هذا حتى غنولي 50 درهم. شوف هذا حتى هو جديد 50. هذا داير 70 درهم ديال الخميسه. Double face. هذا 50 درهم. 50 درهم. هذا داير 50 درهم. شوف كي داير. شوف 50 درهم. هذا حتى هذا ما كنكتب لك هو انت مشيت ياك. سبحان الله العظيم. ماشي انت فنانة، ماشي غنقول فنانة بزاف. هذا ولكن واعر الناس. شوفوا ما شاء الله. عرفتي كي داير؟ والله ما نكذب عليك، راك عرفتي راه الذهب الذهب. وانا كنقول بالله تيبان. لا خطير. لا بينتو الناس عرفوه بدون مجاملة، الناس عرفوه. شحال غيبقى تا هو الثمن ديالو؟ 60 درهم فقط. 60 درهم 60 درهم. يلا لا منى هذه شحال مرة ما كتبش لينا يدوزو عندك وكتخاطفوا لينا عليه. 70 درهم. 70 درهم. 70 درهم. وهذه هذه راه دايرة 50 درهم. ما ثمن القرطاسه، ما ثمن العقيق، ما ثمن مع collier خفيف شي مناسبة. واو 50 درهم. هذه استغل الفرصة ديالك على منى والناس ديال ال client ديال كل مستغل. هذا حتى هو راه داير 180 درهم. هذا 80 حتى هو طقم. هذا عقلوا على الموديلات اللي كنقول لكم. وهذا داير فيه اربعة الارتيكلات. شيهم خمسة. هذا جاي كامل مكمول. لا فيه الخاتم وفيه ال gourmette وفيه الحلقات وفيه ال collier. الثمن ديالو 80 درهم. 80. لا منى هادشي ديال بحال ديك القلبره بحال هكا الطقم كله داير 100 درهم. ها انتم الطقم شوفوا فيه الخاتم وفيه الحلقات وال gourmette والسلسله pendentif. دق هذا بوحدو القليبره حتى هو اخر ما كاين فيه ال simple داير 130 درهم. هادو اللي غتشوف هنا كلهم 130. ديك القلبره في هذه الاخرى شوفوا بحال style diamant، يعني بلا ما تقلبوا على الموديلات الله يرحم لكم هنا ديال راه حصريا 130 درهم. الموديلات بزاف. لاله منى ديك القلبره عاوتاني في الاحمر. شفتوا هادشي كيدوخ صراحة، كيدوخ وانا دخت باز لكم XP. زيدك هذا الاخر ديالو 130 درهم. هادشي اللي غنشوفوه هنا كلشي 130 درهم. كلشي 130 من هنايا، من الراس، من ال troisième وانت غاده كلشي 130 درهم. ولكن راه كنعطيك الابداع على نمونه. شوف هي الابداع على نمونه. هذا ديال les boules. هذا موديل جديد اول مرة يبان هذا الموديل هذا. شوفوا معايا باش كتعرفوا الحاجة ملي كنقرب لها عاد تتبان مزيان. راه vraiment خصكم تجيو تشوفوا. يعني الا بقينا على الموديل بوحدو راه غادي نعياو والله. شحال دابا هذا الطقم هذا 130 درهم. هادشي اللي قلت لك كلشي. شفتوا اللمعة، شوفوا من البعد تقولي راه عادي. شوف ملي قربت لكم ليه كيفاش بان العظم simple. هذا انا كنقول لك غير شوفي انت غادي تحيري. تبارك الله عليك. تجي بنانه اللي يستحيل تلقيه في اي موقع. وعندي الناس ديال بلجيكا. ها انت انا غنصيفط لك الفيديو باش تشوفوا. ها هو اخويا جبت لك ذهب، السداده ديال الذهب بالحلقة ديالو بالسلسلة ديالو ما كاينش في السوق، وجبت لك ذهب غنصيفط لك 130 درهم. 130 درهم هادشي اللي كتشوف فيه 130 درهم. ديما في الخيال العلمي. الكحل، اللوان. شوف اللوان كي داير، الشويبي، الاخضر، ال rose. هادشي عطيناك بحر من النقطة في سيدي مومن اللي كاينه ديال هادو. تبارك الله. هذا style choker كيجي في العنق. وتصور الثمن. شحال؟ ماشي حتى ثمن الكرا، 30 وجوج ب 50. تبارك الله عليك. 50 غتاخذي جوج شفاء ب 50 وغتهني راسك. واعرة، وتاخذي جوج الالوان كل مرة تبدلي بلون. القناة ديالها راه غنبين لهم المضمه ديالها، راه كاينه المضمه. غتجي المضمه؟ كاينه عندي سيدي مرة غير ما جبناهاش هنايا، dommage. المهم هي وحده. المهم نعطيهم المهم نبذه تكون عندكم فكرة. صعب التقليد، saphir plaqué or هو الاصل وصعب التقليد saphir plaqué or. ولكن شوف اللون واعر. لا بقى موديلات اللون دابا في كاع اللوان هذا، اي لون اي، ومع الطنقه ديالها. يلا صدمني بالثمن. شحال؟ 100 درهم. حنا غنديروا لها دابا حنا 60 درهم. عرفتي واش نوريكم فاطمة؟ وفيها اللوان وفيها اللوان وفيها اللوان. 60 درهم فقط المضمه. ال choker 30 جوج ب 50. هذه هي اللي كتكون غالية والقرطاس غالي. فين هو العقيق؟ فين هي مجدول، فين هي الخدمة؟ تبارك الله عليك. واي لون، اي لون متوفر. هذا راه بحر من بزاف. تبارك الله عليك. عرفتي عندهم واحد الكارطونه في سيدي مومن كيبيعوا معاهم الجماله. الحلقات راه كاينين ديالهم، حتى في الحلقات كاينين الحلقات هي، والحلقات كتبقى ب 50 درهم ودي معاها هذه بشحال طلعت عليك؟ ب 2200 درهم l'ensemble. سير كرات خشيطه، كرات خشيطه. قلبي على شي مول التكاسو حتى هو بحال سيدي وال sac، تبارك الله. قلبي على شي همزه، شي همزه غادي طالعين. تبارك الله على خويا ياسين. لا منى بال sac. تبارك الله عليك. لا كملاتها بال sac واعر، لا كملاتها بال sac واعر. خاصها شوف يد دير شي قبر قريب تحدي راسها، لا غيضربوها بالعين. ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. غتحسن راسها وتاخذ راحتها صافي. هادشي اللي كاين، ضروري ما تنوض داك هادشي اللي كاين، لان ال sac ما يمكنش. كنلقى انا توب 150 درهم، هذا double face، تهزيه pochette، تهزيه ب la chaînette 150 درهم. تبارك الله عليك، دائما ابداع. وشكرا لك لاله الله يكبر بك السي ياسين. ولا والله شوف ياك اليوم ما كناش غنصوروا ياك، والله ما كنا غنصوروا، ولكن هو قال لي السلعة واعرة والمتابعات كيسولوا في التعاليق. صبرنا اليوم وجينا، لان كنت déjà عندي يعني كي تنقول عندي tournage وحدين اخرين، فمهم ما تبخلوش علينا les j'aime، ما كنطلبوا حتى شي حاجة. هو كيبذل المجهود، انا كنبذل المجهود. Voilà، غير j'aime و partage وتعليق زوين، عطيونا رايكم في التعاليق. ومرة اخرى دابا العطلة الصيفية ديروا وقيت وجيو من الاحسن. Voilà، والناس اللي بعاد صبروا شوية غتوصلكم النوبة. دابا راه كنحط لكم 4 الارقام، تواصلوا معاهم ان شاء الله ما يكون خاطركم ان شاء الله. شكرا لك السي ياسين، تبارك الله عليك، الله يكبر بك. شكرا لك بزاف بزاف. فاطمة وراء الكواليس عيانه، المهم باش كنشكروها حتى هي دخلناها من العطلة صحة مباشرة مباشرة الفيديو. شكرا لكم حتى انتم متابعي القناة، كنتمنى الفيديو ديالي اليوم تكون عجباتكم. الى عجباتكم مرة اخرى فضلا وليس امرا j'aime partage اشتراك في القناة. غنذكركم بالعنوان saphir plaqué or، كاين في قصريه درب غلف، في درب غلف في شارع عبد المؤمن بمدينة الدار البيضاء. كيخدموا طوال ايام الاسبوع، كيسدوا جمعه فقط. بالنسبة la livraison كاينه في كازا، في جميع مدن المغرب وحتى خارج المغرب. وكي قلت لكم جوج محلات، محل ديال الجملة ومحل ديال التقسيط. غادي نقول لكم بسلامه ونخليكم مع نعت المحل، ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديو قادم. النعت كيف ما كيبان لكم هي هذه قصريه درب غلف، ها هي قصريه درب غلف، راه هي قصريه الزموري بال orange. هنا قصريه درب غلف، ها انتم ها الترام، ها هو الترام كيف ما كيبان لكم. هذه المحطة ديال الترام، كليه الطب من هنايا هي اقرب محطة لكم. بعد باصور هو ليها voilà الترام ديال ملي كتشد الناس اللي غتجي من بعيد. راه قصريه الزموري، ها قصريه درب غلف. دابا غادي ندخلوا، ها انتم معايا نيت خويا ياسين، غادي تدخلوا راه ما عندكم فين تلفوا. يعني الترام راه سهل عليك من ما جيتش غتهبطوا في محطة كليه الطب. ها انتم كتدخلوا. موجود، والناس اللي غيجيو من بوسكوره الطاكسيات كيحطوا حدانا. اي موقع عندك، يا الطوبيس يا الطاكسي يا الترامواي، فين ما جيتي مرحبا. من بوسكوره، من الرحمة، من الولفه، من الحي الحسني، فالطاكسيات موجودين، الطوبيسات موجودين، الترام موجود فين ما حطك. بوسكوره والرحمة كيحطهم قريبين حدا كليه الطب، وعاوتاني الطوبيس هو كاين هنا حدا كليه الطب، الترامواي راك شتي كليه الطب من ما جبتي كيجيبك. ففين كما كيقول لك كل الطرق تؤدي الى saphir plaqué or. تبارك الله عليك. يعني كتدخلوا كدوروا على ايدكم اليسار، تسول عز الدين يجيبها مباشرة. Voilà، تبارك الله عليك. شكرا لك السي ياسين، تبارك الله على اختي فاطمة. شكرا لكم بزاف وشكرا لكم.